السلام عليكم، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاهل ديالكم بخير وعلى خير ان شاء الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاهل ديالكم تما يكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نمشيو ندخلوا ديريكتومون مع لبنى، ماشي وفاء، لبنى. دونك نمشيو مع لبنى، غادي نبارطاجي معنا المعلومات على قبل القرايه ديالها. غنشوفها قبل ما تمشي تخلينا هنايا. لبنى لبنى لبنى. En même temps, اللي عنده لي كيسيون ديرهم لي في هذيك لا بواط انتيروغاسيون، غادي كوم سا غادي نسولو لبنى. السلام عليكم. لا سي هشام. كي دايره لاله لبنى؟ لاباس عليك؟ ليك بخير. بخير. هانيه على سلامتك. الله يسلمك. جات معك كندا صافي؟ لا غدا في حالي. صافي غادا بحالك. لا صافي بارك عليا. لا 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 لا، حاشا حاشا، مرحبا بك مرحبا بك. نهار كبير هذا. الله يسلمك بك. شكرا. كلشي مزيان، تاصلت مزيان. الحمد لله. سيمانة. سيمانه، عرفتي راه ديك السيمانه الاولى هي اللي خايبه. سيمانة النهار الاول ولا خايب. هو راه 6 شهور كامله خايبه، باش واحد الوقت هاد 6 شهور غتشدك البكيه ولكن ما نخلعكش، ولكن ان شاء الله يكون الخير. شوفي، لا الطموح ديالك يكون اكثر من هذاك الشيء صراحه. الطموح يكون اكثر من واخا العائله وهذا وكل شيء تيبقى فيك في الاول، ولكن من بعد تحسي براسك بان خصك ديري كارير ديالك، خصك بغيتي تحسني المعيشه وبغيتي هذا وهذا. دونك كيف شي تيغطي على شي. حنا دابا انا 15 عام وباقا في ديك، حتى انا باقي في ديك النخصه ديال الوالديه، وكاين اللي توفى وكاين اللي باقي في حياته تقول حشومه خليتهم، فهمت يعني. دائما تبقى عندنا ديك النخصه ديال الوالدين والعائله والحباب وهذا، ولكن ما عندنا ما نديروا. وحق الله العظيم واحد الوقت ملي تزادوا الوليدات تقول الوليدات في كفه والوالدين في كفه، يلا شكون غتختار؟ وليدات كيترباو مزيان ولا تمشي عند والديك تبقى حداهم في المغرب؟ يلا شنو تختار؟ فهمتي؟ لا لا دابا تختار عشان مستقبل الدراري. فوالا، ومستقبل الدراري ومستقبلك انت راك باقي دري، انت راك باقي خصك تخدم وباقي جان يعني. صعيب بصراحه، ولكن شوف الحمد لله على كل حال. الانسان اختار واحد لا ديسيزيون ياسيميها، وبعدا يمشي حتى لاخر المطاف، يعني تياخذ لي ديبلوم. اقل ايمان لي ديبلوم جنسيه بعدا اقل حاجه. من بعد ان شاء الله واحد يقدر يبدل المسيره ديالو، يمشي لدوله اخرى، يرجع للمغرب. المهم يتسمى بدا خدا لكندا وخدا واحد شي حاجه، يعني خدا واحد لا فالور اجوتي اللي كان باغيها. وي شي حاجه مهمه. حاجه مهمه. داكشي ياك بعدا بخير؟ كلشي مزيان؟ بديتي القرايه؟ وي بديت، حيت انا اصلا بديت واحد 2 سيمين ا ديستانس، داك حيت كانت يلاه خرجت لي الفيزا دغيا وهذه السيمانه بدينا بريزونسيل. داك داك. دونك لبنى غادي نبدا معك من الاول، وتسمحي لي واخا راه ما هضرناش بزاف انا وياك، هضرنا عارف دي ميساج وما تنعرفش. وانا براسي ما تنعرفكش مزيان. راه ميم السما قلت لك اسمي سميتك تيلمو تهضر مع الناس مشات لي سميتك وقلتيها لي جو بونس على ليبوك، قلت لي لبنى نسيت، سمحي لي. لا لا ماشي مشكل خطره. دونك لبنى عارفين على راسك كوم صا باش الناس تتبع معنا ليستوار ديال لبنى، كيفاش جات حتى حطيتي رجلك في كندا. لبنى فين كنتي؟ شكون نتيا؟ شي حاجه كونفيدونسيال بيرسونيل بلا ما تقوليها، غير ان تي ديتاي وصافي. اوكي دونك معكم لبنى، ساكنه في الرباط. كنت خدامه، قريت وخدمت ابخي، خدمت هكا في السيكتور ديال الكوميرس حيت انا دايره ليكونومي، خدمت في الكوميرس. وهادي جاتني ليدي ديال كندا الصراحه ماشي شحال هادي، ما كنت كونتر، انا كنت ضد كندا بزاف، كنت ضد الخارج اون جينيرال. صافي فاش خدمت وشفت لونفيرونمون ديال الخدمه والمغرب كيف داير في الخدمه، يعني راه لا علاقه مع القرايه وفاش كيكونوا كيصرفوا عليك والديك وهادي يعني بلا علاقه. وبقات كتجيني ليدي ديال برا، بقيت كنفكر فرنسا ولا كندا. اشنو قريتي لبنى؟ اشنو قريتي في المغرب؟ انا قريت ليكونومي، انا كنت درت ليستيا ودرت كوميرس، ابخي درت ليسانس ديالي في لا فينانس. دونك ليسونس فينانس. داكور. وي دونك هادشي اللي كاين. صافي فكرت درت واحد القرار ما بين فرنسا وكندا. صافي قررت كندا. علاش؟ هي اللي مازال شويه يعني ما غندمش. فرنسا قد ندم واحد شويه، يعني مازال فيها مشاكل بزاف. كندا ما غتندمش، هو راك مبعد والديك مبعدهم، اللهم بعد على شي حاجه.
دونك حيت كاينين عشان الناس كنعرفهم انهم مشاو لفرنسا وهادي وما لقاوش خدمه وبزاف د المشاكل. فرنسا عمرات الاوروب كامله عمرات، واحد تيقلب شويه على لاميريك تيقولها باقا شويه خاويه، باقا الناس اللي فرونسي دايوغ تيجيو لكندا، دونك ما تيجي الفرنسي كيضربوا تيجيو لكندا وامريكا. لبنى قلتي قريتي لا ليسونس فينانس وقريتي ليستير، اش ليستير؟ في في كوميرس. كوميرس خديتي شنو ديبلوم باك ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي ان كوميرس. 2 ans ولا 3 ans؟ وي 2 ans 2 ans اوكي طون بلان. دونك نورمالمون راه ينفعك هذاك الدبلوم ديال الكوميرس، لان ليكيفالونس ديال داك ديبلوم ديتيد كوليجيال لانه ديال لوف بي بي تي هادي، وليسونس تا هو راه يكون غوكوني الا قريتي في الجامعه، دونك تا هو راه عندك يعطيك نورمالمون دوغ، لان تينقصوا لك عام. الا قريتي 3 ans قريتي 4 ans ولا 3 ans؟ لا انا حيت انا لا ليسانس خديتها هي ما سميتهاش لا ليسانس، سميتو باشلر حيت اوروبيان تابع لواحد لونيفرسيتي يعني اوروبيان. اوكي دونك فهمتي يعني. في الدوله خديتي في بريفي؟ لا بريفي. داك داك وي داك. دونك دونك هذاك تقدر ما تعوليش عليه كاع ملي قلت عاولي على ليستيا، والله ليستيا الناس على في بي بي تي راه والله الا تطلق لهم كندا، لان معترفه بهذاك الدبلوم، والدبلوم ديال كوليجيال في عنده نفع اكثر من البريفي في المغرب اون توكا. وي دونك هادشي اللي كاين. قررت نجي لكندا ودفعت اول حاجه. كتختار شنو بغيتي انت تقرا. اوكي دونك كتختار ما تبعدش على الدومين ديالك، حيت الا بعدتي على الدومين ديالك ما غاديش تقبل، يعني صعيب بزاف باش تقبل الا بعدتي على الدومين، من غير الا شتي بيرو. الا شتي بيرو كيقد يشوف لك شي خرجات، يعني يشوف كيدير لك، وي يعني تيكون حتى غارات كيكون عندهم دي زاستوس هم لي بيرو. ولكن الا ما كانش عندك شي صعوبات، يعني تبقى في الدومين ديالك صافي مزيان. دونك سمحي قطعتك، واحد السؤال اللي مهم بالنسبه بين القرايه والخدمه ديالك، شحال تاع الوقت باش ساليتي القرايه، وشحال تاع الوقت خدمتي باش دوزتي لهاد ليطاب ديال كندا؟ شحال تاع الوقت؟ انا ساليت قرايتي في 2019 وبديت الخدمه في 2020، حيت ساليت في ديسمبر 2019 وبديت في 2020 الخدمه. حتى واخا بديت لا بروسيدور بقيت خدامه، يعني ما حبستش الخدمه حتى خديت لي الفيزا عاد حبست. داكور. وواحد القضيه، علاش لوريونطاسيون تاعك مشات للقرايه؟ كو عندك دابا انت اكسبيريونس طرافاي وعندك دو ديبلوم تبارك الله، علاش ما فكرتيش في ليميغراسيون، يعني ليكسبيريونس تري ولا الكونترا طرافاي؟ علاش فيتي للقرايه؟ حيتاش عندي واحد انا يعني من احسن بروسيدور باش دوز لكندا هي القرايه، واسهلهم يعني كتبقى سهله ومضمونه، وحتى الا بغيتي تبقى في كندا يعني سهله، يعني ماشي بحال. دونك مزيانه. انا هادشي علاش بما انه عندي لا بوسيبيليتي باش نقرا، اللهم نقرا على انني نجيب شي حاجه اخرى، حيت ماشي سهل عاوتاني تمشي بهجره او لا تمشي بكونطرا طرافاي، تقلب على خدمه، تقلب على كونطرا يصيفط لك، يعني سي با فاسيل سورتو مع يعني سي با فاسيل. ما سالاش بصح، وكاين بزاف نصابه وزيد بصح وسورتو انا مازال عندي الفرصه ديال نقرا، قلت اللهم نقرا حسن. هو القرايه احسن حاجه لمن يستطاع، اللي عنده شويه الفلوس صراحه. وي لمن يستطاع، حقاش كاين اللي ما عندوش مسكين ما امبوسيبل، دونك امبوسيبل ننسى القرايه، اللي ما عندوش راه امبوسيبل، دونك تيبقى لي مسكين كونطرا طرافاي او ليميغراسيون او الهجره. دونك داكشي الواحد عاوتاني كيمشي على حسب هو شنو كيشوف راسو كيفين راه لا سيتياسيون ديالو كيف دايره، يعني الا كانت لا سيتياسيون تقد تقرا من الاحسن صبر وقرا. اكزاكت. ما يمكنش راه كاينين طرق وحدين اخرين، كاين هجره، كاين كونطرا طرافاي، يعني ماشي صافي يقول ما كاينش قرايه صافي حبس ستوب. كاين الزواج، شحال من واحد جاب الزواج راه حاضرين الناس. الزواج اسهل حاجه بلا قرايه بلا دبلوم بلا لغه بلا تي سي اف اسهل حاجه هو الزواج. الزواج صراحه تيجيو منهم بزاف الناس صراحه، عرفت بزاف الناس جاو عن طريق الزواج، غير هو خصو يكون زواج اللي مزيان هو طيح مع شي بنت الناس ولا ولد الناس. بالنسبه للبنات اللي يكون زواج حقيقي، ما يكونش زواج ابيض وتضيع وقتك ودير اولاد وتولي في مشاكل اخرى. هذا هو المشاكل تاع الزواج اللي كاينه. والاغلبيه ديال الزواج، دونك باش ما نخرجوش من الموضوع بزاف، الزواج بالنسبه للكنديين
ضروري ما تلقى وحده كبيره عليك، دونك اغلبيه تتزوج مع وحده كبيره عليه ولا فهمتي، يعني سكيف في هذاك الزواج ما عمره ما يدوم من بعد، يعني تتجي على قبل لا الوقت وتتولي في مشاكل اخرى شي شويه. دونك بصح دونك من الأحسن يكون داكشي واضح من الأول. والمشكل ديال المغربيات اللي شويه باقيين صغارات، المشكل ديالهم اللي عندهم الوراق ديجا هنايا. انا اللي لاحظت صراحه ملي كنت هنايا باقي ما مزوجش وهذا، ما تيبغوش يتزوجوا بالبراني، يعني اللي في المغرب تيقول لك نقدر يتفلى عليا، ولي انا وقعات وفعلا وقعات تيتفلوا، تيجي تجيب شي واحد تبقى معاه عام تيمشي تيتزوج بشي كنديه اخرى ولا. دونك سكيل في ما تكونش الثقه، هذا هو المشكل. كون كانت تكون غير الثقه، بنات المغرب غيتيقوا في اولاد المغرب ويجيبوهم، ولكن ما كايناش ثقه، هذا هو المشكل. كتبقى تثيق في شي حد اللي كتعرفو من شحال هادي، اولا شي حد يعني اللي فريمون العائله، يعني اللي هذا اللي ممكن واحد شويه تثق فيه. اما واحد براني يعني يلاه تعرفتي عليه، وسيرتو الا تعرفتي عليه من بعد ما جيتي ماشي قبل، هذيك مستحيل تثق، قلت مستحيل لك ما خديتي الفيزا، شنو قلت لك؟ قلت لك دابا خصك ديري لاسيرونس على راسك. دابا اللي ما كانش يعرفك كيف يعرفك، هي خصو يعرف. والله العظيم بزاف. سي فري بصح، والله الا بصح. دونك لبنى، كيفاش جاتك كيفاش قلبتي على المدرسه؟ كيفاش قلبتي على المدرسه؟ شحال تاع الوقت خدات لك باش قلبتي على ديك الفورماسيون اللي جيتي بها وخصها دير لك الوراق، وكيفاش عرفتي هاد المعلومات، وكيفاش عرفتي هذيك المدرسه باش تجيبها؟ الصراحة باش عرفت ليكول كانت عن طريق انترنت، دخلت قلبت يعني ديما تشرشي في انترنت شنو بغيتي تقرا، في اي مدينة بعدا باغي تقرا، وتما غيبقاو يخرجوا ليك تبقى تقرا لي زافي ديالهم في فيسبوك ولا لي زافي في واش زعما واش بعدا غوكوني في مونريال في كندا، بعدا ماشي اي مدرسة غتمشي ليها، كاين واش غوكوني باش دير الوراق ابخي لا بغيتي انت باغي دير الوراق، يعني اكزاكت. خصك تقلب وصافي. وبقيت غير بانترنت صراحه، وكونتاكتيتهم وهما هضروا معايا وهادي. ما خداش لي صراحه الوقت بزاف باش ندير في ليكول ما تاخذش وقت بزاف الصراحه. اللي كياخذ وقت بزاف هو البروسيدور ديال الفيزا، هي اكبر. اسكو حتى التوافي ما كياخذش بزاف. اسكو ليكول دخلتي مع ان بيرو ديميغراسيون ولا غير بوحدك؟ صيفطتي لادميسيون كلشي؟ غير بوحدي. الو كتسمع؟ وي تسمعك. وين؟ لا لا غير بوحدي، لا ما درتش بيرو، درت غير بوحدي. داكور. وي. دونك المهم عرفتي ليكول، عرفتي لا فورماسيون، عرفتي المدينه، دونك ثلاثه فاريابل. المدينه فين كنتي تقراي، ليكول، لا فورماسيون اي ليكول براسها، يعني اش من ايكول، راه كاين فورماسيون تتعطى افيك بليزيور ايكول، دونك تختاري انت ليكول اللي مناسبك. دونك تدفعي المصاريف، لي فخي، المسائل، تدفعي لادميسيون. غالبيه الامر لادميسيون تكون سهله بالنسبه لي زيكول، ماشي بحال لونيفرسيتي تكون شي صعيبين. بصح لي زيكول زعما تقريبا كاملين غيقبلوك، يعني ما تسناش يرفضوا. لان اصلا ليكول دايره بيزنس، راه هذا تدخل منه فلوس، دونك تيقبلوا الناس. والقسم راه يكون عامره بلي زيميغرون. ياك لاحظتيها ولا لا؟ انا ما حسيت براسي راني في المغرب. هذاك الشيء. رجعت كنعرف انني في كندا. تبقاي ميم بروف عربي، ما عندكش بروف عربي؟ في الادمينستراسيون كاين عربي، لي بروف ما كاينش عربي. كاينين ناسيوناليتي وحدين اخرين، ما كاينينش كنديين قليل. فوالا. مي كاين دوطخ ايكول اللي فيهم فريمون العرب، تلقى بروف عربي ولي كوليغ عربيين والادمينستراسيون عرب، وليكول ماشي ديال العرب، ديال شي كندي. كندي في فرنسا. اختي انا قرات في تيكا قالت لي بروف عربي و40 واحد عرب مغاربه وجزائريين معايا، يعني بحال في كندا معروفه. وي تيكا. دونك مي على ليبوك كانت مشكل. انا فاش جيت عن طريق الدراسه. بصراحه كنا 4 العرب و4 اخرين ناسيوناليتي اخرين، ولكن زماكريه ماشي على الوراق، جايين باغنا باش يديروا فورماسيون، وشي كيبيكوا ولا جوج. دونك سكلفي كنا شويه مخلطين. هادشي تنقول في 2006. دابا كلشي لا لا دابا كاين هنود، كاين بزاف المكسيك، وي كاين البرازيل، كاين بزاف ديال الدول، يعني كاع ميلونج ديال كلشي. داكو. دونك الا بغيتي تقولي لنا لبنان لا فورماسيون اللي اختاريتي، سي با ديسكري لا فورماسيون؟ درت الكونطابيليتي. داكور. كونطابيليتي شحال فيها تاع الوقت؟ فيها 1350 اور.
مي كتكمل خصك تكمل واحد الاخر 1350 اورو كتكمل ابخي كتكمل بواحد بواحد لا اس بي وي. داكور دونك اوكي دونك فراسك لبنى بان 1350 فوالا خصك تكمل الاي اس بي باش دير 1800 زور باش تدخل في هذيك بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز. وي فوالا دونك لبنى اختارت هذا لو شوا، مي كاين يقدر يختار ان اوتر شوا اللي هو من الاول فورماسيون 1800 زور باش ما تصدعش راسك دير ان اوتر اي اس بي. هو راه ممكن، ولكن انا باش ما بغيتش تبسط راسك وصافي تكون ديجا. ولكن هذوك لي 1800 زور راه تيكونوا شويه ليميتي، ما كاينش لو شوا. بحال دابا لا كونطابيليتي ما فيهاش 1800 زور، تلقى فوالا تلقى انفيرمي، تلقى ميكانيسيان، تلقى سوتيان ادمينستراتيف قلال، هما ديس اندستريال اللي قلال شي شويه. ديس اندستريال ما بقاش يمكن لا ولا مازال باقي ما عرفتش. هو باش درت الورق انا حيت كان واحد الوقيته واحد ليبوك كان ديس اندستريال هو اللي كان كلشي كيجيبي، كان بزاف. ديس اندستريال هو علاش هو اللي كان تيجي بيه بور دو شوز. وانت انا علاش اختاريته بور سيت شوز ميم سي الدومين ديالي ماشي الدومين ديالي، لان هو الوحيد اللي فيه 1800 زور، وهو الوحيد في هذيك لا ليست اللي نقي خدمه نقيه، ماشي ميكانيسيان فهمتيني، الكتريسيان اللي فيه خدمه البيرو. دونك لا بليس خدمه شويه خدمه نقيه في البيرو زعما، ولكن راه صعيب باش نكون انا دوزتو والله حتى صعيب زعما. ديس اندستريال الماتيماتيك لما كنتش عندك شويه المات راه ما تنجحوش، لان الناس فريمون تترسم لي بياس لي موتور دافيون. وانا قراني دي كنديا صافي على ليبوك كان ديك الساعه باقيين دي كنديا تيقريو والله العظيم ما تيرحموش في لي نوت وداك الشيء. ماشي بحال دابا المغاربه. انا اختي في تيكا الاستاذ المغربي ديالها قال لها لا غير قال لي ما تغيبوش زعما اجيو بلا ما تغيبوش فهمتيني، يعني باش ما الله كلشي ناجح، باش ما عطى الله فهمتيني، باش ما عطى الله كلشي ناجح. ما علينا. دونك ملي جاتك لا ديميسيون دابا دخلي لنا في المعقول. لا سي ا كيو بيرمي ديتود، قولي لنا كيفاش دفعتي وشحال تاع الوقت شحال تاع المصاريف اللي خداو لك. سي ا كيو فاش خرجت لي لا ديميسيون ديال ليكول دفعت لسي ا كيو باش كتقبلك كيبيك. صراحه ما خدا لي شي 3 السيمانات باش جاتني 3 السيمانات. كتجيك في الاول غير في الكورييل ديالك في الميل، ابخي كتجيك في البوست للدار، كتجيك ورقه كتحضيها عندك. شحال خلصت فيها واحد لا خفت نكذب واحد 1250 درهم. $100 $150 $140. هي هذيك دونك اللي هي السيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك، لان كاين دابا تسمع السي اكي راه ما تدخلش لودنو شي سي اكي. السي اكي هي السيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك بالنسبه لمقاطعه كيبيك. الا بغيت تقرا ولا بغيت تخدم خصك تطلب هذه الوثيقه هذه ديال الترخيص من المقاطعه باش تجي تسكن في المقاطعه. الا مشيتي لنوفو برانزويك ولا اونتاريو ما عندكش هذا السي اكي، كاينه غير في كيبيك. دونك السي اكي سيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك ça prend 3 semaines. لبنى خدات لها 3 سيمانات باش جاوبوها. $150 اون لين، تدير لا دوموند اون لين، تيصيفطوا لك لا كونفيرماسيون باغ كورييل وتدخل البورتاي ديالهم. هذاك البورتاي اللي تكون كري ديجا بروفيل حتى تشوف تما تيصيفطوا لك باغ لا بوست، وتا في البورتاي تلقى ان دوكيمون الكترونيك ديال هذيك السي اكي. وهذيك السي اكي هما تيصيفطوها للقنصليه باش يعلموها بانك انت راك ديجا اكسبتي في كيبيك. دونك هما ديجا تيصيفطوا ان كوبي للقنصليه. داكور منى لبنى يلا كملي يا لبنى. قلت لك منى معايا واحد المغربي اللي سميتو لبنى في الخدمه هذاك الشيء. منى وي ياك. تحيه لمنى. تحيه لمنى. دونك ياك ما كتسمعش اوكي. دونك صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للسي اكو. صافي هادشي اللي خدا لي 3 سيمانات، مصاريف 1250 درهم كيف ما قلت لك. و صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للساكو. رانا دابا فاش كيخرج لك الساكو كتدفع البيرمي ديتيد اللي هو اهم حاجه. بيرمي ديتيد انا دفعتو. شنو كتوجد فيه كاع وراقي ديالك، اي حاجه عندك، يعني كاع لي غولفي ديال القرايه، لي ديبلوم ديالك، ليتر دو موتيفاسيون، هي كلشي. اول حاجه كتقرا يعني خصك تكتب شنو بغيتي فيها، شنو غتمشي دير في كندا، علاش اختاريتي كندا، واش غادي ترجع ولا ما غاديش ترجع، ما عمر تقول لهم غادي نبقى. يعني
خصك تعرف وتقرا باش ديك لا ليتر موتيفاسيون هي كلشي. الا كتبتيها مزيان راك بحال ربحتي واحد 50% بعدا، الا ما كتبتيهاش مزيان راك ضيعتي 80%. دونك تقراها مزيان وتكتبها مزيان وصافي كتوجد الباسبور ديالك. حتى هو اصلا الباسبور راه من ساعه كواجد صافي صافي فاش كتوجد كاع الوراق ديالك وكلشي كتاخد رونديفو على وديت باش دير لي دوني بيوميتريك ديال في البيرو ديال الفيزا. داكور. واش درتي لا دوموند اون لين ولا بابي؟ لا اون لين حيت ما بقاش بابي دابا. حتى المارسي بداو بابي كلشي اون لين. دونك كتكري ملي درتي لا دوموند اون لين علاش سمعتي هاد لي بابي باش تدفعهم سكاني اون لين؟ كتسكانيهم اون لين كتسكاني كلشي اون لين، ما كتبدا حتى شي حاجه، تسكاني كلشي وكتعمر في الكونت ديالك في السيت ديالهم وكتسكاني صافي. اشاك فوا كتبقى تزيد شي حاجه حتى كتشوف راسك كملتي الدوسي كامل، ديك الساعه صافي كتصيفط. فاش كتبغي تغونفوي راك كتخلص واحد شي 1800 درهم. داك هذه ديال الفيزا 1800 درهم. يعني اول حاجه لبنى ما درتيش ان كونسلتون ليميغراسيون، يعني تكلفتي بوحدك اول حاجه. برافو عليك. ثاني حاجه يعني برافو عليك صراحه، لان الرجاله ما تيقدروش يديروا ما عندهمش هاد الجرأه باش يديروا شي اونلي. ثاني حاجه بالنسبه لي دوكيمون بغيت نسولك على لي دوكيمون. دونك كاين لا ليتر دو موتيفاسيون باش نعاود الدراري، ليتر دو موتيفاسيون، لي ديبلوم سكاني، لي غولفيت نوت من الباكالوريا ياك، لي غولفيت نوت من الباك. الا كنتي داير دي ستاج ولا خدمه ولا هادي كتزيدهم حتى هما باش كيشوفوا كنتي كدير، ماشي كنتي جالس ناعس وتنوض. عاد مش رشقات لك تجي الكيبيك الا ما كانش عندك شي الا ما كانش عندك ديزاتاسيون ولا شي حاجه شوف كي دير، قول دير دي موتيف علاش. واش كنتي مريض الله يستر، واش كانت عندك شي حاجه، كانوا عندك عائله، كان عندك شي مشاكل، يعني غير جيستيفي غير قول شنو كاين. عقل الايمان يدير ايكول دو لونغ، يدير غير ايكول دو لونغ، يدبر على اتيستاسيون ولا ما نقول لك الكلمه، المهم يدبر على شي ورقه شي مشكل. وصافي كيطلبوا منك واحد ليكستري دو نيسونس، عقود ازدياد، العقود ازدياد وكوبي انتيغرال نسخه كامله ديالك ديال الزياد. صافي هادشي اللي كيطلبوا الصراحه، ما كيطلبوش شي حاجه كثيره. لا واحد ديالي مهمه لبنى ما تكرهش. اهم حاجه ورقه ديال البوليس. ورقه البوليس. البوليس، ولكن اهم حاجه هو عمر ولا بريزون شا. ويلي واهم حاجه في هادشي كامل هو لا بريزون شا. هو فهمتي، هو منك وي السؤال هنا زعما سؤال في السؤال اللي هو انت اختاريتي لا بريزون شارج ديال شي واحد من العائله ديالك ولي غولفي. دونك خصك تقولي لنا اشنو طلبوا لك هاد لي غولفي، لان ضروري هاد لو بوين هو كلشي، لان لي غولفي لو سالير، لا بريزون شارج، لو بلوكاج ديال الفلوس، لاتيستاسيون ديال البلوكاج، هاد 4 الحوايج اللي مهمين. هما تيطلبوا منك، هما تيقولوا لك شكون اللي غيضمنك وصافي، هما اصلا ما كيطلبوش منك شي حاجه، انت هي اللي كتبقى غير كتزيد في داك الكونت. يعني شحال ما زدتي شحال ما كدير، هما ما غيقولوا لكش زيد ولا نقص، ما غيقولوا لك حتى شي حاجه، هما حدهم غيقولوا لك في الاخر روتي ولا اكسبتي ولا فيزا عطاوها لك. دونك انايا شنو درت، كتحاول دير احسن اكثر، يعني ما ديرش ماكسيموم، مي بحال دابا عندك باباك عنده الفلوس شي حاجه شويه زعما واحد المليونات في الكونت، هو اللي ديرو احسن حاجه هو باباك ولا ماماك، هو احسن وي سيرتو باباك ولا ماماك هو احسن حاجه بصح. يعني بابا علاش تا خوك ولا اختك مزيانين، ولكن الا كان باباك ولا ماماك راه يعني مزيانه بزاف، سي فري، يعني كتعاون بزاف. دونك كدير باباك ولا ماماك تيكون عنده الكونت ديالهم، تتهزني الغولفي ديال الكونت، وعاوتاني الفلوس يكونوا قدامين، ماشي يلاه بعتي شي حاجه ولا تسلفتي ومشيتي حطيتي هذيك غير 6 موا. وي حيت غير ديال 6 موا يكون فيهم دوك الفلوس، والفلوس يكونوا داخلين خارجين، يعني كاين واحد الموفمون ماشي ناعسين.
Ouais. الا باباك روتريتي بحال انا بابا روتريتي، البونسيون اتاستاسيون Oui. ديال لا روتريت بحال كيشد. Oui. وشنو عاوتاني الا عندكم شي دار، شي ملك، شي طوموبيل تحت لاكارت غريز، عندك شي دار حت الملكيه، يعني اي حاجه، Oui. اي حاجه دير، اي Mhm. حاجه مزيانه. الله يجعل عند ماماك الذهب، حط لي غوسي ديال الذهب، يعني اي حاجه، Oui. اي حاجه غادي تزيد تفالوريزي الدوسي زيدو. Oui. عرفتي ما عندكش باباك ولا ماماك، شوف خوك، شوف اختك، آه، عمك من بعد. Oui. عمك، خالك، انت غادي وكتبعد على حسب شنو عندك. Oui. وعاوتاني داك اللي ضامن عاوتاني تيطلبوا منك واحد الوراقي انهم شحال العائله ديالك انت بعدا. بحال دابا انا طلبوا مني شنو عندي في العائله، عندي بابا ماما، عندي خوتي، Oui. غنعمر كل واحد وشنو كيدير، ما نكذبش. Oui. قلتي لك مشيتي فيها، دونك قول بصح اش كيديروا ما تكذبش. يعني مثلا ماشي تقول لي يا خويا انا راه حارق وتقول لي لا راه في المغرب، Oui. هذا مثال. لا دونك ما قول تقولش شنو الحارب اللي ما عايش في لوروب. لا وصافي. تقول لهم عايش في لوروب، اه. صافي فين ساكن في فرنسا مثلا. Oui. دونك تيطلبوا منك هاد الورقه مهمه، وكيطلبوا منك عاوتاني هذاك اللي غيضمنك، اللي غديرو يضمنك، تيدير لك واحد البريزون شارج Exact. في المهم. كتمشي تجاليزيها في المقاطعه، هو كيمشي يجاليزيها، Exact. صافي هذيك كيعمرها، تيقول هو اللي غادي يتكلف بكل شي ديالك، هو اللي غيتكلف بقرايتك، بالسكن ديالك، بالماكله، بكل شيء. شنو عاوتاني كاين، هادو هما بالنسبه لي كارون. ولا كنتي داير جوج راه كلهم غيديروا نفس الشيء، نفس الشيء. يعني كلهم غيتكلفوا بك. دونك سوتيان فينانسي سميتو. Oui. وي. Donc la prise en charge, Lumna, donc il y a les relevés bancaires les 6 derniers mois, les six derniers mois, plus عندك واحد l'attestation de blocage normalement كانت في لا بنك ما بقاتش هذه l'attestation de تبلوكي الفلوس les frais de subsistance باش يبقى يصيفط لك كل شهريه مثلا $1000. لا كاين اللي كيديرها وكاين اللي ما كيديرهاش. الصراحه كاين اللي كيديرها وكاين اللي ما كيديرهاش. انا ما درتها. داك وحقاش هذه parmi les choses اللي تتخلي بحال كتسمع. تزيد تورك على لاجون، تقول لي راني سيريو، راني كاين ها الفلوس ها مبلوكين، يصيفط لي $1000 باش نعيش، ماشي غادي باش نحرق ولا باش. دونك هذيك تتعاون شي شويه لو دوسي. حيت كاين عاوتاني اللي عنده بحال دابا برا، ياك الا عندك الكارون ديالك برا ما وي يبقاش يدير لك هاد الورقه، حيت في برا ما وي عندهمش هاد الورقه، وي يعني ما عندهمش اللي سميتها بلوكاج ديال الفلوس ولا من مي المغرب ولا انت غير لاتر دو بريزون شارج سيني لا كونتاج. وي هي هادي. و بلوس دونك بلوس لي زامبو ديالو، يعطيك لي زامبو ديالو ولا عنده هاد ديكلاراسيون دامبو ولا لي رولفي بونكير اللي شي واحد مثلا عنده خو ولا اختو على برا، سوا لي رولفي بونكير سوا ديكلاراسيون دامبو تاع العام اللي فات اللي دارها، بلوس هذيك لا لاتر اللي سيني ديال خو بان راه غادي يغارونتي باش يجي يعيش عنده ويسكن عنده وياكل معاه. وي داكشي اللي كاين. ماشي ضروري لي زامبو زعما، مي بون مي كاين اللي كيزيدهم كيف ما قلت لك، كل واحد شحال كيزيد، كل واحد شنو كيزيد، هو شحال ما مزيان. هما جميع الطرق تؤدي الى روم، غير زعما سواء ديكلاراسيون دامبو شي حاجه اللي تتبروفي لاجون. بالنسبه لكندا شنو اللي بروفي مثلا خدت لبنى بان راه خدامه، هو الصالير، اتيستاسيون صالير، لي رولفي بانكير وديكلاراسيون دامبو، هادو لي 3 دوكيمون، واحد فيهم ولا بثلاثه كلشي مزيان. واحد فوالا. وي وعاوتاني الا كان شي حد غيضمنك خدام، عاوتاني راه خصو الخدمه ديالو، اتاساسيون الخدمه ديالو انه خدام سي دي ماشي سي دي دي. اكزاكت. يعني المهم الا كان سي دي دي راه كتحطها، ولكن المهم سي دي ولي بولتان دو بي انه كيتخلص، يعني مديكلاري، ماشي في خدام اي خدمه في النوار ولا شي حاجه. يعني هادو هما الورق اللي كيطلبوا، اتاساسيون دو ترافاي واتاسtasyon دو سالير شحال عنده في الكونت، و لي بولتان دو بي انه كل شهر كيدوزو سالير، وديك لا بريزون شارج. D'accord, le blanc. Donc, en grosso modo, pour récapituler, la prise en charge des relevés bancaires, les garants, que ce soit Khok, Bak, Mouk, Amek, Khalik, les relevés bancaires, la lettre prise en charge, donc, elle est Mohima, les attestations de paie, Mohim, prouver l'argent, maintenant, indique les sarf عليك, هذيك لا دوري ديال العام اللي غتجي تقرا في كندا، هذا هو المهم.
ثاني حاجه هو بروفي لاجون بانك غادي ترجع شي حاجه اللي تخلي لاجون يثق بانها ترجع للبلد ديالك. لان الا ما ثقش بان ما ترجعش للبلد ديالك مع الدراسه ما يعطيكش البيرمي ديتود واخا تكون عندك 100 مليار في الكونت. راه سي با لاجون كي كونت، راه سي هذيك الثقه واش تاق فيك لاجون باش تاخذ الفيزا وترجع للمغرب من بعد القرايه ولا لا. دونك هذا كيفاش يثق فيك. نعطيك مثلا، تقدر تقول لي مثلا راه جو سي با مثلا عندك شي ملك بيرسونيل بسميتك، كاين اللي عنده ملك بسميتو ولا عنده مثلا ولا جو سي با نابورت كيل موتيف اللي تخلي تقنعوا بانها ترجع من بعد القرايه ديالك. هما غوسو مودو راه عارفينك غادي تبقى في كندا، غير ما في الاجراءات ديالو خصو عنده ان كلوز بان خصو يثيق فيك باش يعطيك الفيزا. اما هو راه عارف بانك غادي تمشي، راه غادي تبقى في كندا وهما وباغينك تبقى في كندا. هما غوسو مودو راه باغينك تبقى لان الناس تموت لهم وباغيين يجيبوا الناس سيرتو الناس لي زيتيديون لان تيخلصوا لهم تيطلعوا ليكونومي تيخلصوا الفلوس وتجيبوا لهم الدوفيز. دونك بحال شي شويه هادوما. دونك هادوما الاجراءات تقريبا الدراري بالنسبه للفلوس. جيسبر كو لبنى تكون جاوباتكم. دونك لبنى نمشيو نيشان الفيزا، لا دوموند دو فيزا انت دفعتي طلب اون لين. ابخي اشنو وقع؟ صافي اون فوا كتدفع طلب اون لين كتخلص ديك 1800 درهم تيصيفطوا لك انه صافي خلصتي، تيقول لك خدي الرونديفو ديالك باش ديري دوك البصمات. اوكي دير البصمات ديالك تيعطيوك راه غد لي ولا بعد لا غد لي ما كيتعطلوش، كتمشي دير البصمات ديالك صافي تما صافي تيصل بعيد. داكو. دونك من البصمات واش صيفطوا لك ايميل، عيطوا لك في التليفون، اشنو اللي وقع؟ لا ايميل كيصيفطوا لك ايميل. ايميل. دونك تمشي وكتدخل للسيت كتاخد الرونديفو ديالك فين بغيتي، امتى الوقيته ديالك في الرباط ولا ما عرفتش فين كاين كاع، وصافي وصافي كتمشي دير لي البصمات ديالك كتبقى تسنى صافي تما تسنى. داكو. دونك لبنى بالنسبه هادشي كامل درتيه في السيت ديال cic.gc.ca باش الناس يعرفوا فين علاش داويين. لان كاين بلاتفورم وحده الدراري كو الا درتي انت لا دوموند بوحدك ولا درتي ان كونسلتون ليميغراسيون راه حتى هما تيمشيو للcic.gc.ca. هذيك الخدمه اللي دارت لبنى الكونسلتون غيمشي يديرها لك انت سميت باك سميت امك هذا الورق اش من الورق تجيب هذاك الشيء غتخلص عليه واحد مليون ولا جوج تقدر ديرهم بوحدك انت الا حليتي دماغك شويه راه تقدر دير هذاك الشيء بوحدك. دونك السيت اللي هو cic.gc.ca. دونك لبنى دارت البصمات شحال تاع الوقت لبنى باش يعطيو لك لا فيزيت ميديكال وقال لك ديري لا فيزيت ميديكال. درت البصمات في خليني نفكر اونتر طون دراري كمل غازي شهرين باش عيطوا لي لا فيزيت ميديكال. هو لا فيزيت ميديكال اخر حاجه بالنسبه لي زيتيديون اللي غيمشيو يقراو. لا فيزيت ميديكال الا داروها عيطوا لك عليها راه سي ان بون سين، راه صافي قريب صافي يعني واحد 95% صافي راك صافي تقبلتي. اكزاكت صح. عيطوا لي درت لا فيزيت ميديكال انا ما تيقتش صح بقيت نقول فيزيت ميديكال لا صافي شي حاجه. درت لا فيزيت ميديكال كنمشي ديرها عندهم عند شي طبيب ديالهم يعني ديال كندا يعني ماشي اي طبيب. كتمشي كتخلص واحد 1700 درهم باش كدير فيزيت ميديكال تدوز كامل وصافي. من بعد صافي كيقولك سير حط باسبور تيصيفطولك ميساج في ليميل حتى هو تيقولك حط الباسبور. من بعد ما كيتعطلوش اين فوا كتحط باسبور واحد السيمانه كيخرج لك الباسبور صافي. دونك قول في المجموع واحد شهرين ونص ما بين الفيزا النهار اللي دفعت الفيزا حتى النهار اللي خرجت ليا. داكو. دونك شهرين ونص مي الحمد لله تيتي زعما شونسوز لان لا بزاف المهم المشاهدين تنشوف شي اخوات يصيفطوا لي كاين اللي تعطلوا لي فريمون بزاف. كاين اللي تعطلوا لي على حساب لاجون على حساب الدوسي تاعك واش كامل ولا ماشي كامل. دونك راه بزاف الناس دابا الا نسيتي غير ورقه وحده لاجون غاي كلاسي الدوسي تاعك غيحطو دو كوتي وغادي يمشي لدواسه اخرى ويصيفط لك انت شي حاجه في السي سي وتقدر ما تشوفهاش. هذاك الميساج راه صيفطوا لك يقول لك مثلا سيتي لي واحد لا ليتر شي حاجه وانت راه ما صيفطتيهاش. دونك هادو هما لي غوطا غديرها شحال ما تيقول لك راه ما جاوبونيش الوغ كو راه منك ديفو انت ما صيفطتيش الوراق كاملين. دونك صيفط الوراق كاملين غادي ان شاء الله يجاوبوك في شهرين 3 شهور. ولكن
ما تكونش عاوتاني داخل دفعتي القرايه مثلا في شهر 9 وانت دافع في شهر 6، راه خصك من شهر 4 وانت تدفع وانت تجري، راه ماشي تاخر شهرين الاخرى ياك لبنى. لا لا، انا راه دفعت من انا راه من شهر 4 اللي بديت كنقلب ليكول ونشوف وهادي، وبنهار شهر 5 انا عقلت في الاخر شهر 5 صافي راه كنت كنوجد في الوراق باش ندفع للسي ا كيو، باش صافي تقبلت في ليكول وبديت كندفع للسي ا كيو، بديت غادي ندفع. غادي تدفع واه. دونك يعني واحد يدير واحد 4 شهور تقريبا ديال الوقت قدامه باش ماشي، لان كاين اللي كيزرب وتقول لك لا يبداو في شهر 9 وباقي ما جاوبونيش، ما عنديش فيزيت ميديكال وما يبداو كندير. الدراري الا كنت تدفع في شهر 9 بدا في شهر 4 شهر 3 وانت بشويه عليك تصايب لو دوسي وتدفع اون لين وهذا. حيت على خاطرك عاوتاني الناس اللي ما غيديروش بيرو ديتود خصهم بيرو ديال الاخر، خص عاوتاني يشوفوا بانترنت لي شين بحالك نتايا، يعني كتعاون فهمتي، يعني خصك تقرا كاع لي فيديو ديالك نتا يشوف، تقد تكون في واحد الفيديو ما هضرتيش على واحد الحاجه قلب عليها فيديو اخر تكون هضرتي فيها، شوف بلايص اخرين عاوتاني وهادي باش تتجمع لي زانفورماسيون. ماشي انت ما درتيش بيغو ماشي مشكل، انا ما درتش بيغو ولكن كنت كنقلب، كنت كنشوف لي فيديو ديال الناس اللي مشاو قبل مني، كل واحد يقول دوكيومون اكزاكت. ودابا راه هذه تجربه اللي بارطاجيتي معاهم، راه عطيتيهم بزاف المعلومات اللي اختصرت عليهم هذيك لا غوشيرش في جوجل، ويبقى يمشي يبقى لا يقدر ما يلقاش لانفورماسيون. يعني هذا هو لافونتاج مثلا نديرو نطلعوا معنا شي شخص بحال هكذا حتى يحكي لك المراحل وشحال تاع الوقت، راه دي زانفورماسيون تري بيرتينون اللي ما تلقاش في جوجل مثلا. يعني خصك انت تفهمها ملي تمشي تقلب في السي اي سي وتقلب في جوجل، خصك تفهم هاد لا ديوري، بعدا لا ديوري ما تلقاهاش، ما تكتبش لهم شحال تاع، ما يقولش امتى تدفع، ما يقولش في السيت ويب تدفع في شهر 4 باش تاخذ شهر 9. دونك هاد لي زانفورماسيون خصك تتفهم، يعني كما قالت لبنى تفرج في دي فيديو، قلب في جوجل، سيرتو ادير انت الخطوات راسك باش تمينيميزي شويه تاع لي فري ديال لي فري دافوكا وهذا. دونك دير واحد لا ريشيرش دابا، راه كاين يوتيوب، كاين انستغرام، كاين جوجل. الحمد لله انا لا قارنت راسي مع لبنى في 2005 فاش كنت في 2006 ما كان لا جوجل، كان جوجل ولكن ما كان لا يوتيوب لا انستغرام، ما كانش هادشي لو بارطاج دانفورماسيون. ومع ذلك دفعنا بوحدنا، يعني انا الحمد لله من النوع اللي بحالك انا دفعت بوحدي، ولكن راك تنبقى حتى لوحده الصباح وانا تنقلب في جوجل، تندخل لي سيت ديال وتنعيط لخوالي، كانوا خوالي هنايا دونك تنعيط لهم تسولهم، لان ا ليبوك ما كانش لافورماسيون بحال دابا الحمد لله كاين لافورماسيون، خصها شويه جهد منك انت تكون سيريو وتقلب وتعطي الخاطر لك تناوي دير واحد الحاجه غتوصل لها، ملي خصك تقلب اي حاجه بالتقلاب الدراري كي شيرش تخوف، واحد ليكسبرسيون كي شيرش تخوف، عقل عليها كي شيرش تخوف لافورماسيون، قلب غتلقى، ما قلبتيش غتبقى في بلاصتك. كملي له بنفس ديالها. لا ماشي مشكل، حيتاش هي بصح كتجي شويه، كاينين بعض المرات كتلقى دي فيديو اللي طوالين كتضيع فيهم وقتك وفي الاخر ما كتلقاش شي معلومه اللي انت باغيها اللي كاينه في داك العنوان. يعني كتلقى كيهضروا في العنوان بشي حاجه انت كتقلب كتضيع واحد نص ساعه في نهارك، وراه ماشي ساهل، راه كتقطع وكتطفي داك البيسي وكتمشي في حالك تتقول لا صافي ما تليتش. لا ولكن يبقى عليك بحال هادشي، ولكن تعقلي على داك صاحب المحتوى وديزابوناي والسلام عليكم. دونك يعني خصك تختاري الناس اللي يديروا محتوى زوين. بحال دابا كاين اللي داوي خاوي، كاين اللي ماشي في كندا وداوي على كندا، بزاف منهم وما ساكنش في كندا، ما ساكنش كاع حتى في كندا، ما عمره ما جا هو تيحلم يجي لكندا تيدير يوتيوب وتيدير دي فيديو على تيقول لهم شركات تطوع، شركات 24 ساعه، شركات يعني انت لك كنتي مسطيت تبقى متبع داك السيد تيتفلى عليك. والله بزاف كاينين بزاف، يعني واحد عاوتاني كيعرف فين كيقلب ويعرف فين يشوف وشكون يتبع، راه كيبان اللي كيعطيك لانفورماسيون واللي كيعطيك ربع انفورماسيون يقول لك غدا ولا السيمانه الجايه ولا الشهر الماجي غادي نكمل لكم لانفورماسيون. كاينه هادي، ولكن اللي ما اصلا ما عندوش ما يمكنش يعطيك، فاقد الشيء لا فهمتي لا يعطي ولا شي يقولوا لي، يعني هو ما يمكنش يعطي شي حاجه ما عندوش. دونك هو مدير قناه وصافي باغي يطلع لي فيو، ولكن اموالك تيبغي يطلع ماشي مشكل، ماشي ضد طلع لي فيو، ولكن عطيه محتوى اللي تفيد الناس وصافي. يعني دون وين يعني انت رابح لي فيو ولا الاخر رابح انفورماسيون. هذا هو المضمون كما تيقولوا.
مي بون دابا اللبنه اللي انا تنصح الدراري اللي يكونوا اللي باغيين يجيو عن طريق الدراسه او طريق الهجره اون جينيرال كندا، ما يمكن ما تبقاش تسنى في شي واحد يشد من يدك ويديك القنصلي ويدفع عليك. لا 20% 30% من القنوات كاملين وجوجل وكل شيء، واحد 50% ولا 60% عليك انت. قاد الدوسي تاعك وخدم على الدوسي وجمع الدوسي وفهمتي وحرق عينيك شي شويه في الليل وسهر، ماشي انت متبع ليا البارسا والريال وباغي تمشي لكندا، فهمتيني؟ دونك في وانا تقول الصراحه اللي بغى يتخلق يتخلق. انا تنقول الصراحه كاين اللي ما كاين اللي تيجوني بزاف الميساجات يقول لك ربي وبقى يزاوق لي في الوالده وفي با وشدني من يدي وديرني بحال خوك الصغير. راه شحال من واحد بحال خويا الصغير، راه شي 1000 واحد بحال خويا الصغير كندير، ما يمكنش كلشي بحال خويا الصغير ندفع عليه وندير ليه، راه ما يمكنش. انا ما تنتخلصش على هذه الخدمه، هادشي انا كنديرو غير بينيفولا، يعني انا تنبارطاجي المعلومه، يعني ما ديت حتى شي رباح باش ندير هذه الخدمه هذه. دونك سكيلفي الدراري يكونوا شويه حارين كما تيقولوا. ها هي لبنى احسن مثال، الحمد لله هي دفعات، ماشي نحقر بنت لانها بنت، ولكن احسن مثال لان فعلا دفعات راسها. انا صراحه ترفع عليها القبعه، لان ماشي بزاف الناس يديروها. لا بليبار تيقول الله ما نخسر مليون جوج ومشي عند محامي ويصايب لي الدوسي، ما في ما يصدع هو مخو، ما في ما يتبرزط، ولكن ما تخلصش المليون. اختار بغيتي تخلص المليون ولا بغيتي تصايب بوحدك الدوسي وخليش المليون اجي تنفعك هنايا في كندا. ياك إيه جرب. شوف جرب يعني ماشي من الاول تجي، مهم يعني جرب خدير دفع، شوف لي فيديو هادي وهادي وهادي وهادي. لا قدر الله لا قدر الله الله يستر وما تقبلوا هذيك ديك الساعه سير، ديك الساعه اوكي قد نقول لك اوكي سير شوف شي بيغو هادي. ولكن الصراحه يعني لا انت قلبتي ودرتي راه يعني ماشي شي حاجه اللي ماجيك، ماشي شي حاجه اكزاكت. يفهم انت تخرج الفيزا راه تشوف بان القضيه بان راه فريمون راه سي بور تو الموند، راه ماشي حنا دي جيني باش جينا، راه سي اكسيسيبل بور تو الموند، اي واحد يقدر يجي غير سمحوا لي عطف تقني. دونك مشكل هذه واحد البيفو. عرفت شوفيني كيفاش ندير هذه القضيه، نديرها في واحد اللعيبه ديال لا كريم تاع اللي دير هي باش نطلع شويه، سينو نبان لكم قصير. دونك اش كنت بغيت نقول لكم الدراري هو والله الا نسيت. دونك واحد القضيه بغيت نقولها اللي مهمه جدا، هو ما تدفعش غير باش تدفع، تكون متاكد من الوراق ديالك ومن الامكانيات ديالك، لان ان غوفو سي با تري بيان. الا جاك ان غوفو ماشي مزيان. علاش؟ انا تولي ديجا في لو ريسك بور نوت غوفو، غتبقى ديما تقدر يشوفوا الدوسي تاعك بريسيدون، يقدر يعطيك نوت غوفو لان ديجا دفعتي، ديجا تكون عندك صوابع كما تيقولوا. دونك من الاحسن ما تدفعش غير باش تدفع حتى تكون عندك الوثائق مزيانه وفهمتي عارف راسك بان داكشي مزيان غيقلو، يعني الفلوس كاينه، الوراق موجودين، عاد باش تدفع. هذه نصيحه وصافي، ما تدفعش غير باش لا ما يدفعش، ما عمرو يزرب، اللي زرب تهدر. فوالا. دونك اسحب الدوسي ديالك اكزاكتو، قادو مزيان دونك وقراو، ولا كاين شي حد كتعرفو قريب ليك سولو كيفهم في هذا الشيء، سولو قول ليه عاود، يعني هضر مع بزاف د الناس في هذا الموضوع ممكن يفيدوك بزاف. اكزاكت. سول كان دي جروب كاين بزاف الناس. بالنسبه فيسبوك كلشي وي. دونك لبنى بالنسبه ملي خديت 3 سيمان دونك عيطوا لي قال لك الباسبور. دونك الباسبور قال لك خاصك تجي راه خاصك تجي تاخذي الباسبور ديالك ولا خاصك تدفعي بلوتو الباسبور ديالك. لا دفعي باسبور صافي. فاش كدير لا فيزيت ميديكال اوكي من بعد سيمانه كيعيطوا لك كيقولك سير جيب باسبور، تيصيفطوا لك ميل، ما كيعيطوش في التليفون، تيصيفطوا ميل دي باسبور للبيرو ديال الفيزا. صافي كنمشي ندي الباسبور تنحطو، تياخذوا لنا التليفون ديالك تيقولك تنعاودو يوصلك ميساج في التليفون. خلصتي شي فلوس ديال الباسبور؟ لا ما حطيتش والو. صافي كتحط الباسبور كترجع في حالك واحد السيمانه، ما كيتعطلوش الصراحه. كندا جينيرالمون ما كيتعطلوش فاش كتحط الباسبور، عندك سيمانه سواء ايتود سواء اي حاجه ما كيتعطلوش حتى لي فاكونس. بصح شو سميتو اونتري اكسبريس ما عرفتش هذاك البرنامج تياخذ الوقت. بالنسبه اللي ما عطاوش فيز ميديكال صافي راه روفي في الاول تيعطيو
الا ما عيطولكش الفيزيت ميديكال، يعني راه صافي يعني انا واحد الوقيته قربات القرايه ديالي، يعني قربات فريمون قربات، وكنشوفهم ما عيطوش عليا على الفيزيت، صافي بقيت كنفقد الامل، تنقول صافي ما كاينش. ولكن صافي الحمد لله داروا دغيا داكشي علاش تربكوني دغيا خرجوا لي الاخر، حيت كان خصني نبدا القرايه. داكور. دونك الحمد لله واحد كتب واحد ما عرف ديالاش، يلا يلا جاب قبيله كتبت لي نقولوا يلا فاق. سعد. دونك سكيل في دونك عيط حطيتي الباسبور دا السيمانه، قالوا لك جي عندنا، صيفطوك تكستو ميساج يعني ميساج، قال لك اجي خذي الباسبور ديالك. هذيك الساعه باقي ما عرفتش واش خديتي الفيزا ولا ما عندكش فيزا، المهم هذا وصافي. لا الباسبور ديالك قالوا لي واجد، صافي مشيت. هو الصراحه فاش كيقول لك اجي خذ دير حط الباسبور راه غيطبعوه، يعني غيقولوا لك صافي عطاوك الفيزا. الا ما قالوكش جيب باسبور راه تيصيفط لك ميساج كيقول لك راه فيزا ريفوزي، ما غاديش يقبل. كاين في لي بيرمي دو ترافاي، كاين اللي دار فيزيت ميديكال صافي 3 موا باقي تتسنى، كاين اللي حيتاش بيرمي دو ترافاي بوحدو، اما بيرمي ديتود فيزيت ميديكال كيقول لك ما نضيعوش داك ليتيديون في واحد 1700 درهم ديال فيزيت ميديكال. هكا كيقول، هكا كيفكر. واحد النقطه سولات واحد الاخت قالت لك امتحان اللغه، انا عارف ما كاينش امتحان اللغه، مي ياك ما كاينش امتحان اللغه. لا ما كانش امتحان اللغه، مي انا حيتاش كنت درت تي سي اف على حاجه اخرى، كنت غير درشو زدتو افونتاج وصافي، مي ما كاينش، ما كيطلبوهش. لا داكور. الامتحان اللغه الدراري بالنسبه للناس ديال لونيفرسيتي وي، بالنسبه لي زيكول لي فورماسيون بروفيسيونيل ما كاينش جينيرالمون، ما كاينش اللغه سوف لي كوميسيون سكولير بروفيسيونيل ديال بيبليك ديال ليطا تيطلبوا اللغه. مي جينيرالمون لي زيكول بريفي دو فورماسيون تكنيك ما كاينش تي سي اف، لان سي با اوبليغاتوار. لا حيت كتقد تجي لهنا وتقرا فرونسي، لا ما عندكش الفرونسي. ولا انا كنقراو معايا ناس ما جنسيات وحدين اخرين، بحال مثلا جنسيات لاتينيين ما عرفوش كيعرفوش يهضروا كاع بالفرونسي كاع والو. راه باغمي لي شوز اللي تنقول الدراري والله الا دوبي لونطون جو سي كو وي خصك فلوس، ولكن راه باغمي لي زعما لي بوين ولا ماشي لي بوين لي شومان باش تجي لكندا بدون تيست ديال اللغه، يعني راه باغمي القلال تاع لي بيست اللي كاينين بلا لغه بلا تي سي اف بلا ايلتس. دونك راه مزيانه هاد القضيه، لان لا بليبار راه واقفه ليها في اللغه، خصو تي سي اف. لا بليبار ديال الناس عنده كلشي، بقى لي غير اللغه ما تيجيبش فيها نقطه مزيانه. دونك هذا هو المشكل، لا بليبار راه عندهم مشكل في اللغه. دونك القرايه راه تقدر تجيب بلا لغه، اي لبنى الى كونفيرم. دونك ملي مشيتي لبنى عيطوا لك ميساج، دونك مشيتي بوحدك، مشيتي اون فامي مع من مشيتي؟ فاش نمشي باش نمشي صافي خديت الفيزا وكلشي. فاش خديتي الباسبور؟ باش نمشي ناخذ الباسبور. وي لا مشيت بوحدي حيتاش العائله لا العائله كانوا مسافرين، اصلا ما كانش معايا العائله حيتاش كانوا مسافرين والديا، حيتاش صافي راه قلت لك راه بحال بدينا كنفقدوا الامل، كنقولوا صافي مره اخرى يعني فهمتي، حيتاش تعطلوا عليا وقربات القرايه فهمتي. صافي ومشيت بوحدي، كنت خدامه وعيطوا عليا وقالوا لي هاد شنو، مشيت جبت الباسبور ديالي وحليته، تيعطيه ليك تيعيط تيقول لك هاكا الباسبور، هاكي هاد لونفلوب حليه وفيريفي قدامنا. صافي كتحلو كتفيريفي كتلقى مطبوع، تقولي بصح ولا ماشي بصح. بس لا تما عاد تيقت شنو الاحساس ديالك ملي لقيتي الفيزا؟ يعني احساس زوين بزاف، زوين بزاف او ميم طون قاصح. كترون كيفاش من هنا 10 ايام ما غتكونش في نفس البلاد، من هنا 10 ايام ما تبقاش في ديك الخدمه، ما تبقاش مع صحابك، ما تبقاش مع والديك، يعني قاصحه بزاف تتخربق الانسان، تيتخربق وتيوليو مشاعر اخرى وتيوليو احاسيس اخرى. مسألة صراحة مسألة واحد تيكون باغي راه مستعد، ولكن راه إن فوا تلقى الفيزا راه إحساس آخر، يعني تتقلب. يعني قبل كنت كنقول واو تخيلوا تخرج لي الفيزا
ناري غنكون فرحانه بزاف، فاش غنشوفها غادي نطير بالفرحه. وهذه نهار طاحت قدامي سبحان الله، يعني احساس واحد اخر بزاف. يعني هو فرحه مخربقه بالاحاسيس اللي هي مخربقه. هي في الداخل في الداخل في الداخل الحقيقه فرحانه، وي ولكن ولكن بحال يعني صعيبه. بصح بصح هي فرحان ولكن صعيب. بصح. وملي خديتي الفيزا واش خديتي طاكسي كورسه للدار ولا لا، عيطتي للبوليس قلتي لهم اجيو ديوني للدار ولا؟ باش مشيت نجيب الباسبور مشيت بالطاكسي، وفاش هزيت الباسبور رجعت على رجلي، حيتاش واو. كنت غادي الخدمه. رجعت على رجلي صافي فرحانه. خصك تشوف الساك ديالي كي كنت دايره ليه هكا، وكل شويه نحضي. كل دخلت للخدمه، خدمه ما بخبارهم والو، كل شويه نطلع على ساكي، نوض من البيرو نهز معايا ساكي، رجع غتنوضي. للبيرو رجعت. كيقول لي عندك داك الساك، حيت حتى حد ما في خبارو شي حاجه، حتى حد ما عارف شي حاجه. دونك تنبقى نقول ناري الا مشى لي انتي الباسبور وليدة. مشى لي كلشي، يعطيك الا مشى لي الباسبور مشى كلشي. ما ارتحيت حتى دخلت للدار وخبيتو. اول واحد قلتي ليه شنو هو الشعور ديال والديك باش حسوا؟ آه، انا يا فاش ما عرفتش، يمكن انايا شويه مخربقه. فاش خرجت ليا فيزيت ميديكال، شنو درت حيت كان عندنا واحد الجروب فيه عائلتي، يعني خوتي ووالديا، وي صيفط لهم لي زيموتيكون كنبكي. هذا هو ما فهم والو، بداو كيعيطوا في لي زابيل، ابير مور ابير مور ابيل، عيطوا عليا بقاوني كنبكي. تقول لي مالك؟ قلت لهم راه خرجت لي فيزيت ميديكال، دونك صافي راه خرجت لي الفيزا. فيزا صافي فرحوا، اللي كيبكي ماما كتبكي. كاينه. ماما لا كاع ما كانت كتدعي، يعني سيرتو انا الصغيره، دونك جات قاصحه بزاف. بزاف كاع سي فري، لان الوليدات الوالدين تيحسوا بواحد، هما باغيين مساكن يشوفوك غادا لقدام وتمشي وتحقي زعما الحلم ديالك وتقرا وتخدمي، و ميم طون تيشوفوا داك الفراق صافي سي فيني، بان الكبده ديالهم غادي تمشي من حداهم. كدري كبن صراحه ما سالاش صعيبه بزاف. الوالدين ما تيحسوا بهذه القضيه، حتى واحد اخر ما يحس بها. وي بصح لا لا، ما تحسش بها. يعني انا نكذب عليك ونقول لك لحد الان ما كنقدش نهضر معاهم ابل فيديو. نو، ما آه. نقدش نهضر مع ابل. الا هضرت مع ابل فيديو ما نقدش نهضر، غادي نقطع عليها. آه. البارح والله الا خارجه عيطت عليا ابل فيديو، هضرات مع اختي حيت انا عندي اختي هنايا، هضرات معاها واحد شويه، ماما سكتات. فاش سكتات صافي عرفت انه صافي. تبكي مسكينه. الله يكون في يا عونها صراحه، الله يكون في عون الوالدين. الله يصدرهم، ما ساهلاش صراحه، ما ساهلاش. وسيرمون بلا ما ندخلوا في لي دايطاي، فاش مشاو معك المطار وفاش تغداو ليك وفاش جمع البوالاز وفاش هذاك الشيء اللي انا ما كنجمعش فاليزتي. انا لحد الان نهار الاخر تنقول لها ما غنجمعش الفاليزه. صافي ما بقيتش جامعه، يعني تنقول لها تجمع بوحدها، صافي ما نجمعش، ما غنمشيش يعني بقيت نقول غنمشي باش ما كان ما فيا اللي يجمع ديك الفاليزه. حيت فاش غنجمع ديك الفاليزه غنبقى نتفكر صافي انا غاده راه ماشي ساهله، والله ما ساهله. والله ما سهله. اي واحد بالنسبه للبنات راه بزاف اكثر من الدراري ولا سهله. مي عرفتي، وانا عندي 25 عام، في هاد لاج ديالي انا دابا قاصحه عليا. علاش؟ حيتاش انا صافي ما بقيتش كنفكر في خروج وندور ونتسارى وهادي وليت كنفكر في المستقبل اكثر. اما بحال البنات اللي كيكونوا مازالين صغار 18 عام 17 19 تيكونوا مازالين فرحانين، غيخرجوا غيمشيو لا ليبرتي وهادي، غيمشيو يتسارى يعني كيكونوا واحد شويه موتيفي. انا لا عارفه راسي ما غاديش نمشي نتسارى في مونريال، اصلا كاين عاد الثلج كاينش في دابا ولكن شوفي موتيفي لنا الشباب، موتيفي واخا الثلج راه باقي مازال تمشي لديك زوينين. فاش قلت لك هاد القضيه ديال الوالدين وعلاش جينا لهنا، راه ماشي جينا حيت ضربونا على يدينا باش نجيو، حنا فرحانين حيت جينا. خلينا والدينا، ولكن فاش كتفكر
انه علاش جيتي لهاد البلاد، جيتي باش دير مستقبل، باش واحد النهار يوليك يزوروك، نجيبهم. يشوفوك. جيتي باش دير مستقبل، باش ترجع لبلادك، يعني ماشي جيتي باش غادي العكس، غتلقى داكشي اللي ما لقيتيش في المغرب. هو اول حاجه لبنان كما نقول لك، اول حاجه هاد البلاد هذه فيها ايجابيات وسلبيات بالنسبه للدراري اللي يلاه يجوا. دونك نصيحتي انا صراحه خذ ايجابيات وخلي السلبيات على كوطي. السلبيات راهم باينين بلا ما نهضروا عليهم، ايجابيات راهم باينين. اما انت عندك عقلك، خذ ايجابيات وخلي السلبيات دو كوتي. هاد الناس راه فيهم سلبيات وفيهم ايجابيات. انت جيتي لهاد البلاد كما قالت لبنان، بعتي على والديك، بعتي على هذا، بعتي على بزاف الامور، وصبرتي على الغربه، على الثلج في ليفير وهذا. دونك باش تاخذ هذوك الايجابيات تستافد منهم باش تطور راسك، لان في المغرب راك تعيش الحمد لله، ماشي ميتين، حتى واحد ما ميت في المغرب، ولكن جينا باش تكون افضل واحسن. اما راكم بقينا في المغرب راه حنا عايشين الحمد لله، واكلين شاربين، تنخرجوا للبحر كايتها الناس، ولكن جينا لهنايا باش نحسنوا الوضعيه ديالنا اللي فيها التعليم، فيها القرايه، فيها الخدمه، المستوى يكون متكافئ شي شويه، ماشي باك صاحبي، ماشي يعني داكشي اللي عندنا ناقص في المغرب هنا تيجي ما تلقاش صراحه. تلقى بان خدمتي توصل لمناصب عليا، تقدر تشري دار، عندك الحلم تشري دار، هنا تشري دار. عندك الحلم في المغرب ما عندكش حلم تشري دار اصلا، عندك الحلم تشري بارتما، هذاك هو الحلم الاقصى، تشري بارتما. دونك فهمتي، دونك الاحلام هو تشري ابارتمون، هنا ما تبقاش عندك الحلم ابارتمون، هو تشري دار وتشري، فهمتي. دونك دير بزاف ديال الحوايج يعني. فوالا، عندك الجنسيه تقدر تفيدك بزاف د الحوايج، عندك الطب اللي مزيان بارابور المغرب. دونك اون غروسو مودو هذا هو علاش الانسان تيهاجر. واحد بزاف الناس يكتبوا لبنان فاش تقرا. لبنان دارت كونطابيليتي الدراري، كونطابيليتي فورماسيون تكنيك بزاف. انا نجاوبهم يتفي طريقه دابا اوكي. قولوا لنا طريقه الهجره، شوف وحده فاطمه يلاه فاقت من الناس، قولوا لنا طريقه الهجره. واخا اختي حنا نقولوا لك دابا، راه ما ساعه حنا داوين انت يلاه جيتي منا ونعاودوا لك حنا من الاول. شوفي اللايف، تدخلي للفيديوهات تفرجي، راه ماشي دابا تامبوزي واحد لا كيسيون ديال قولوا لنا الهجره، راه سي با اون كيسيون. حنا دابا الموضوع ديالنا هو تاع لبنان، جات عن طريق الدراسه. دونك الا كنتي متبع القناه راه تعرفي بان هذا هو الموضوع، وتجي وتقول لي شي كيسيون في هذا النطاق هذا، ماشي نقولوا لك حنا من الاول دو اسات شنو هي الهجره. بغيتي الهجره عطلع القنوات، دخلي تفرجي وفوالا وسير استافدي اختي. دونك سكيفي لبنان بالنسبه للناس اللي تسولوا شنو قرات، اللي يلاه دخلوا لبنان دارت كونطابيليتي فورماسيون تكنيك 1350 زور ولا 1325. دونك جات باش تقرا هنايا، ومن بعد تطلب البيرمي دو ترافاي، يعطيو لها اوتوماتيكمون ان شاء الله اللي فيه 3 زون. من بعد بيرمي ترافاي تاخذ لا ريزونس بيرمانونت اللي هي الاقامه. من بعد الاقامه تاخذ الجنسيه ان شاء الله لقينا في الحياه. دونك هادو هما لي زيتاب اللي تبع لبنان كما تبعت انا، كما تبعوا بزاف الناس. دونك اللي يلاه جا جديد وتيسول على شنو دارت لبنان، فوالا انا قلت لكم. دونك دارت فورماسيون تكنيك في كونطابيليتي اللي المده ديالها عام وشي حاجه، وتكمل بها واحد الاي اس بي ديال باش يكمل لها 1800 زور. يعني دير 1800 زور موان 1325 تعطيك هذاك 500 ساعه ولا 400 ساعه دير بها اي اس بي باش تكمل 1800. علاش نقولوا 1800؟ راني ديجا شرحتها في الفيديوهات. 1800 لان هي كتخول لك تكون اليجيبل بروغرام اكسبيريونس كيبيكواز اللي في كيبيك، اللي هي باش تعطيك بيرمي ترافاي وريزيدونس. دونك الا ما كنتش عارف هذا المينيموم ديال لا فورماسيون راه باقي معطل بزاف باش نشرحوا لك. خاصك تدخل وتشوف فيديوهات وتعرف علاش شنو هما هاد الشيء، هاد لي باز، باش ندخلوا معك في تفاصيل اخرى. دونك هادو هما لا باز باش تعرف. لان الا درتي فورماسيون ديال لونجلي في 6 شهور ما تقدرش دير لك الوراق، غدير لونجلي وترجع بحالاتك. الا جيتي باش تقول ندير شهر ولا شهرين ديال القرايه، ميم دي او اس اس ديبلوم ديتيد سوبيريور سبيسياليزي ديال لونيفرسيتي، ميم هو ما يعطيكش الوراق. ديبلوم دي او اس اس ما تعطيكش الوراق. عندك سوا 1800 زور دي او بي ديبلوم ديتيد بروفيسيونيل، عندك لي ا او سي اللي فيهم عامين، وي، عندك لي ديك ديبلوم ديتيد كوليجيال، عندك باشلر، عندك ميتريز، عندك دكتوراه 6. الا ما درتيش هادو ما ديرش الورق بالقرايه. داكور الدراري، هذه لا باز مينيموم خصك تعرف. دونك انا قلت عاودتها لك دابا ان تي رابيل وصافي. دونك لبنان فريمون زعما شكرا بزاف على المعلومات اللي عطيتي للدراري اليوم، حق الله العظيم صافي بليزير. حتى انا واحد النهار كنت كنحتاج وكنتمنى شي حد اللي يعطيني شي معلومه اللي يعني حقيقيه، ماشي شي معلومه ديال هذه 10 سنين ولا شي حاجه يعني اجور جديد اجور. ويعطي المعلومه بصح اكزاكتوم. واحد السيده انا سميتها ناديه بيتي،
شكرا بزاف، امين يا ربي. قالت لي الله يسهل عليك بنتي، حسن هو انا ماماك مسكينه، انا راه وليداتي بجوج، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم يا ربي. مسكينه عندها وليدات شكرا. في اوطاوا، مشاو لاوطاوا، تنعرف هاد السيده مسكينه الله يعمرها دار. الله يعمر لها. شكرا بزاف. ما كرهش تطلعوا كل واحد شويه نستافدوا كاملين. اوكي، شكون اللي نطلعوا اخويا؟ شكون اللي شكون اللي جا لكندا يعطينا شي معلومه؟ دابا اللي طلعتو بقى مشكله في كونيكسيون. انا طلع الدراري في المغرب تبقى ساعه هذا ما تيطلعوش، كونيكسيون ميته. غادي نحاول. لبنى باقي ما عندك شويه وقت معنا ولا خصك تمشي؟ اللي بغيتي، انا ما عنديش مشكل. داكو، انا نشوف غير كيلكو كيسيون اللي كانوا بالنسبه للبنى. آه، كي خويا هشام بالنسبه للتكوين المهني والسن، طلب السن صغير. السن ما خصكش تكون كبير، ما خصكش عاوتاني تكون كوريكت، يعني 25 حتى ل 30 راه عكس بالنسبة للسن ما تفوتش 30 عام من الأحسن. 30 عام فوق شويه تكون مشكوك. من غير إلا كنتي غدير ميتريز لونيفرسيتي، غدير الجامعة، ماشي مشكل تفوت 30 عام، ولكن قل من 30 إلا كنت غدير دي او بي ولا دي او سي ولا شي حاجة، من الأحسن تكون قل من 30. اكزاكت، برافو. تري بون بوين. دونك السن كما قالت لكم لبنى، ميتريز ماستر دكتوراه، وي ماشي مشكل. قل من بالنسبه لهادو ماشي مشكل السن. دونك بالنسبه لي فورماسيون بروفيسيونيل، ماشي عندك 40 عام وباغي دير دي او بي، غتجي شويه في شكل. اوكي، بالنسبه للخدمه تي سي اف ديف، دونك ديجا جاوبت هاد السيده. اوكي، السلام، عندي باك ديبلوم اكسبيريونس 2 زون سي ان اس اس. دابا ما عرفتش واش هذا سؤال ولا شنو. السلام، عندي باك وعندي اكسبيريونس 2 زون سي ان اس. شنو السؤال؟ الله اعلم. دابا كمل فراغ، كمل الجواب ولا السؤال بما يناسب. ما فهمتش انا دابا دي فوا تشوف دي كيسيون. ما عرفتش واش باغي تزيدي شي حاجه اخرى لبنى، شي دي كونساي، اي انفورماسيون اللي تتبان لك امبورطونت للدراري اللي باغيين يجيو بالنسبه للمسيره ديال القرايه ديالهم. الله يسهل على كل واحد باغي يمشي. اللي باغي يمشي يجي لكندا ما يترددش، يعني ما غاديش يندم، ما يقولش ثلج ولا البعد، هادو كاع ماشي تبا، يعني ماشي سبب اللي يقول لك لا ما تمشيش كندا. كاين بزاف ناس يقول لك لا ما نمشيش لكندا على وديش، كنعرفهم الثلج والبرد ولا البعد على المغرب. ولكن الثلج راه كاين في شهر 1 2 3. الثلج كاين في إفران، كاين في بزاف ديال المدن في المغرب، ما كاينش غير في كندا. شوف لي زافونتاج عاوتاني، يعني ما تديرش السبه على الثلج. انت يمكن انت ما باغيش، ما تقولش الثلج ولا شي حاجه. دونك الا انت باغي تجي لكندا وهادي، يعني اجي، كاينه الخدمه. حيتاش انا دابا كنسمع بزاف الناس طالبين الخدمه، يعني فريمون كاين البوزوان، كاين انا ما كنخدمش، ولكن كاين البوزوان، كاين الناس اللي باغيين يخدموا، باغيين زعما يخدموهم. وي، يعني اجي، ما ترددش، حيت عندي صحابي كنقول لهم اللي باغي زعما الا كتفكر تجي اجي، يعني ما ترددش، يعني مزيان دير غير قرا ورجع المغرب. يعني المغرب الا مشيتي بواحد الدبلوم ديال كندا راه غيحترموك، ولا الجنسيه كندا غيحترموك ويعطوك صالير زوين، سيرتو لا جنسيه. وي. كنعرف بزاف د الناس اللي جاو من المغرب، من جاو من كندا بالجنسيه، غير الجنسيه، ومشاو كندا المغرب، زعما داروا البروجي ديالهم، داروا الدار ديالهم، عايشين مزيان. ولا مشيتي الامارات، ولا مشيتي باسبور كندي مشيتي الامارات عاوتاني تيحترموك. ولا قطر هي، يعني كاين بزاف ديال لي زافونتاج. يعني اللي عنده شي لي مويان فينانسيير ولا غير شويه يدفع، يشوف، يجرب، يعني ما غيخسر حتى شي حاجه. واللي باغي يجي عاوتاني عن طريق الكونطرا طرافاي، حيت انا فاش كنت في الفيزيت ميديكال تلاقيت بالناس غيمشيو كندا، تلاقيت بالناس بزاف د الانواع. كاين اللي بحالي اتيديون، كاين اللي غيخدم، كاين اللي غيمشي غيتزوج، كاين اللي داير اونتري اكسبريس. يعني الناس محركه، نوض انت مش بقاش غير ناعس ولا هادي وهادي وكتفكر بغيت نمشي بغيت نمشي نوض انت قلب شوف شنو باغي دير وهادي، بيان سور الا انتريسي. دونك يعني ما غتخسر والو. لا بصراحه الدراري كاملين انتريسي، وما تيقلبوا غير الحلول البسيطه والسهله بصراحه. وتقريبا كما قلتي الانسان ما يخافش من
يعني الثلج ملي كنقولوا الثلج راه عندك فصل ديال الثلج اللي هو 3 شهور ولا 4 شهور. راه البرد اللي يكون هنا تيشوفي في الدار، انا مثلا بشوميز، لبنى حتى هي بشوميز، واخا حدنا راه بدا شي شويه الثلج راه بدا يذوب، تيصب شي شويه يذوب، ولكن هذاك الثلج ديال بصح حتى شهر واحد جوج ثلاثه. دونك في المغرب الا شفناك دابا انت في المغرب غنلقاك مكبط في الدار، مكبط ندير اللعبانه ومخشي وتتقرمل بالبرد. فهمتيني؟ تنعيط الوالده مسكينه ديما فيها البرد، ديما مانطا وحاجه هذا. الوغ كو وي هنايا راه حنا شوفي في الدار، ونقدر نخرج وليداتي يلعبوا ساعه المكانه في الثلج، يتزلقوا نلعب في الثلج ما عنديش مشكل، ونخدم مشيت نتمشى حتى ساعتين في المكانه ما عنديش مشكل. دونك الثلج راه ماشي هو العافيه، الثلج راه تيبقى ثلج، راه سي غيان ديتو. دونك راه العكس، خذوا من الامور لي بوزيتيف، يعني خصك تصاحب مع الثلج ماشي. والثلج كما يكون فتره واحده ديال فصل الشتاء راه تيكون فيه الثلج، سي نورمال. ماشي هو المشكل. اه كاين اللي لا كيخاف من لانكوني بان انا نقدر ما ينجحش، وهذا وي كاينين بزاف الناس. مي راه مي الا ما كنتيش باغي تحس الوضعيه ديالك وتزعم باش دير واحد لو شوا، راه تبقى في بلاصتك. حتى حنا راه زعمنا باش جينا، كون كنا خايفين من هذاك لانكوني راه ما نجيوش. ولكن سيرتو دابا انت في هذا العالم الافتراضي، دابا كاين انستغرام، اليوتيوب، راه تتشوف هذاك لانكوني، تتشوف كندا. انا ليبوك تنقارن، انا اللي تتشوفني راه ماشي كبيره باقي، انا جون. انا في جيت راه ما كنتش نعرف شنو كندا، اللي كنعرفها في التصاور. دابا انت راه تنديروا فيه لايف لي ستوري، تتشوف كندا، تتشوف الدنيا، راه تاخذ فكره من هذوك لي ستوري، ماشي غراتويتمون تيداروا. راه تتشوف بزاف الناس يديروا لي ستوري، تتبع هذوك الناس اللي عايشين في كندا، تاخذ فكره على كندا، شنو المعيشه، كيفاش الجو داير. مره تنبارطاجي لك الغابه اللي بارك، تتعرف بان اش تابعك اللي جيتي غتلقاو مثلا واحد الحياه، هي الحياه في كندا. الا خديتي من عندي 10%، الا خديتيها من عندي انا و10% من عند الاخر، وخديتي واحد الفكره كونتيها على كندا، راه مزيان. الوغ كو مي سي با انا نكوني بالنسبه لي انا، راك خديتي واحد الفكره زوينه. دونك الناس اللي متبعين راه تيعرفوا هذه القضيه هذه. دونك حاجه اخرى اللي بغيت نهضر عليها، بغيت تقولي شي حاجه لبنى ياك قاطعتك. شنو كنت باغا نقول؟ يمكن قلت كلشي، قلت لك جوج مشاكل اللي ما كي... اللي حيتاش كنسمعهم بزاف. واحد البنت قريبه ليا بزاف دغنيغمون ما بغاتش تجي كندا غير على وديت البرد. يعني جاني واحد السبب اللي هو تافه، يعني غير على وديت البرد ما تجيش لكندا، الوغ كو العكس. يعني كندا مزيانه زوينه، مي حاجه وحده خصك تكون كوريكت، خصك تكون معقول. يعني ما تكونش، حيت هنا راه ماشي بحال المغرب، ها خارج، ها خارجين مدرمين وصافي. وي بصراحة هنا قانون، خصك قوانين تحترمهم، خص بزاف د الحوايج، وحيت كتاخد الحقوق ديالك، حيت عندك حقوقك. في المغرب يمكن واحد شويه ما عندكش الحقوق بزاف، داكشي علاش صافي خلينك دير اللي بغيت. هنا وحاجه اخرى بالنسبه لحقوق لبنى، هو بان هذا موضوع مهم، لان سيرتو المراوات في المغرب، هذيك السيده صاحبتك خايفه من الثلج والبرد، ولكن ما خايفاش من الناس اللي يشفروها في المغرب، والناس اللي تتبسل عليها، والناس اللي تابعها اكوش ادغوات، وخصها الطوموبيل وخايفه من التليفون يشفروا لها. دونك ما خايفاش من هادشي، مي خايفه من الثلج. عرفت شكون لا تفضل الثلج 3 شهور ولا الشفاره 24 سور 24 بلوس الكريساج وبلوس هذاك اللي عارفينه حنايا. والله لا، انا ما عمري، انا كنت ساكنه في المغرب، ما عمري تكريسيت، ولكن شحال من مره كان كيوقفوا عليا وهادي. الحمد لله، يعني الحمد لله ما عمري، ديما كنت كنسلك. اه وهنايا تما يعني في بلاصه ما خاوياش كتلقى الناس كيتكريسا. هنايا والله الا كندوز البارح، كندوز تنقلب على واحد لادغيسي في جي بي اس، دخلت من شي زناقي، راه ما يمكنش، كنت كنقول غيقتلوني هنايا، ولكن حيت انا عارفه انه ما غيوقع لك والو. الامان لواحد الدرجه ما يمكنش، يعني بوحدي انا حاسه براسي بوحدي في الكارتي، في الحومه كامله انا بوحدي، حتى حد ما يقرب لي. الا قرب لك شي واحد لا هضر معاك يقول لك واش محتاجه شي حاجه، ما يدير لك حتى صعيب وقليل اللي يقرب لك، سي فريمون خليه كل شي احياء وهذا. مي اون جينيرال كندا، انا اختي راه ساكنه في كندا في مونريال حتى هي، ساكنه بوحدها حتى هي، ان جون دو 25 كون. الحمد لله ساكنه بوحدها، يعني بخدمتها دوزات لي ميم زيتاب كو لبنى دابا اللي دوز، وما خايفاش عكس تخرج وقت ما بغات تخرج وقت ما بغات. الوغ كو المغرب كانت كل شهر واقفين تيشفروا لها تليفون في كل شهر غادي لها التليفون. دونك سكيل فيه راه هذا هو، هادشي ديال لا كاليتي دو في اللي ما يمكنش تخلص عليها الفلوس في المغرب. واخا المغرب الناس
انا البارح جاني ميساج في الانستغرام ديال طبيب والله طبيب اللي عنده 4 سنين وخدام في المغرب، وقال وتي مسكين باغي يجي لكندا وتيبغي يعرف المراحل واش كاين شي طرق بالنسبه للطب، لان الطب ما عندهمش ايكيفالونس هنا فاسيلمون، ما يقدرش يجي يدير الطبيب هنايا سي نورمال. دونك ها هو الطبيب اللي طبيب بفلوسه بقيمته بشانو في المغرب وباغي يجي لكندا، الوغ كو هذاك راه بفلوسه وبالفلوس اللي عنده في المغرب ما يقدرش يمشي يشري لا كاليتي دو في ديالو. اه ما يمكنش. ما يمكن. واحد السيد ما تسول على الفلوس كبنت كوثر، قالت لي شحال كتخلصي؟ ما نقدرش نقول لك بالشهر، نقد نقول لك تقريبا بشحال كتقام القرايه اون جينيرال. القرايه اون جينيرال الا كنتي غديري واحد دي بي تتقام عليك بواحد 17 مليون مغربيه. 17 مليون مغربيه اللي هي واحد المهم واحد 21000 21,000 دولار 22,000 دولار. المهم ما غاديش تهبطي بزاف على 17 وما غتطلعيش عليها بزاف، يعني لا موين هي واحد 17 مليون مغربيه. اكزاكت. هو غير واحد القضيه، دونك بالنسبه للفلوس راه تقدر هذوك دير بروجي، لان باش تجي لكندا راه كاين اللي باغي يعطي 10 المليون على قبل كونطرا دو دونك تقدر فهمتي تزيد عليها شويه وتجي عن طريق الدراسه سهله ماهله. الوغ كونطرا دو تقدر ما تجيش فيك، لان شحال من واحد باغي يعطي 10 المليون، كاين اللي باغي يعطي ميم 20 مليون باغي يجي لكندا. دونك الدراري راه فرصه ديال القرايه راه هي مزيانه، سيرتو الناس اللي جون اللي باقيين لي جون وباقي تيقراو وباقي تيخدموا راه يقدروا يجيو. كاين دي زونيفرسيتي اللي شويه رخاص على هذا المبلغ اللي قالت لبنى، ولكن ماشي في كيبيك، كاينه خارج كيبيك كاين دي زونيفرسيتي اللي شويه قلال في الثمن، تقدر هذيك 11 مليون تاخذ بها فورماسيون ديال عام، ولكن ماشي في كيبيك. مي خصك تكون تدوي الانجليزيه، هذا هو العائق اللي يكون بالنسبه للمغاربه. دونك كاينين مي بهاد لي كونديسيون فوالا. دونك الا عندك الانجليزيه وبغيتي تجي لواحد دوط بروفانس راني ديجا هضرت عليهم في القناه، دخل وشوف الموضوع. دونك لبنى اشنو نقول لك عاوتاني، فوالا. دونك تقريبا بقات غير القضيه ديال بصراحه ديال الديوانه، كيف دوزتي الديوانه هنا في الكارونتين، واش خديتي سيرتو دابا الناس تسول على الفاكسان، واش درتي الفاكسان كورونا الكارونتين، اشنو كيفاش دوزتي هذه الفتره هذه؟ لا انا ما درتش كارونتين هذه واحد، حيت انا كنت دايره الفاكسان درتو فايزر، يعني صراحه ما درتش دغيا الفاكسان في المغرب، حيتاش تسنيت واحد شويه ما درتش دغيا الفاكسان، صافي دخل واحد فايزر في الرباط وهادي ودرت فايزر انايا. كان من الخير انني درت فايزر، حيتاش هنا راه ما مقبولش سينوفارم، مي ولا مقبول دغنيغمون ولا مقبول. درت الفاكسان جيت لهنا الديوانه دازت مزيان، يعني ما يعني كيسولوك هكا اسئله علاش جيتي شنو غدير، يعني ما خصكش تكذب عليهم، راه يعيقوا بك يرجعوك ديك الساعه، يعني فريمون ما خصكش تكذب. من الاحسن شنو الاسئله اللي طرحوا لك في لادوان لبنان؟ شنو قالوا لك؟ شنو الوثائق؟ شنو عطيتيهم؟ وشنو الاسئله اللي طرحوا لك؟ عطيتهم كاع الوراقي ديال القرايه المدرسه، انني شي ورقه كتبين انك مقيده في المدرسه ومخلصه واحد البارتيه. طلبوا مني الورقه ديال التاكو انني قبلتني كيبيك، ديك ديال سيرتيفيكات ديال الكيبيك، وطلبوا مني الورقه ديال الكارون والدي، طلب مني الفيزا انني خرجتني الفيزا الباسبور. وي والباسبور حتى هو صافي. هادشي اللي طلبوا مني في الوراق، انا بعدا هادشي اللي طلبوا مني في الوراق، ما طلبوش مني شي حاجه كثيره. وأغيف كان قبل ما توصل للديوانه، تعمر قبل ما توصل اغيف كان فاش تدخل المطار المغرب ديال كازا تيقولوا لك اغيف كان، يعني واخا تكون وسهل ماشي شي حاجه صعيبه، راه غير كتاليشارجي لابليكاسيون تتعمر لي زانفورماسيون ديالك صافي، وكتخرج واحد الكود ديالك هو اللي كياخذوه كيسكانيوه، ومن الاحسن هذاك امبريمي وخرجوا عندك ورقه طفالك التليفون ولا شي حاجه بدا تلقى ورقه. اكزاكت. حيت شحال من واحد كيلقى مشكل ما تيكونش عنده داك الكود ديالو، كيتطفى ليه التليفون وما يخليوكش دوز، ما يخليوك، ما عندهم ما يديروا لك. دونك لبنان دونك بيرميتي تعطاو لك لا دوان ان فاتيتيهم الوثائق، عطيتيهم ان شيك، ديت معك ان شيك سيرتيفي بالنسبه للخلاص ديال ليكول، ولا خلصتي لهم ديجا هنايا وانفاق؟
حيت لا انا كنت خلصتهم ديجا. مي صح. كاينين الناس اللي كيكون عندهم مشكل، كيقول لك ليكول ما بغاتش وما قبلاتش وهذه تيديو معاهم شيك. سيرتيفي دونك ان شيك سيرتيفي. انا اللي درت القضيه اللي درتها درت بريسك 5000 دولار ديتها كوم شيك سيرتيفي. مي لبنى الى ولا عندك شي واحد خلص لك هنا ان بارتي راه تقدر تاخذ الغوتي بان راك خلصتي هذيك من هنايا، راه من الاحسن من من الاحسن. الاحسن. علاش دابا تيطلبوا الخلاص؟ لان بزاف الناس ما تيخلصوش، تيجيو تيخليهم يدخلوا وتيمشيو يحرقوا لهم، الوغ كو ولا يتاكدوا بانك راك باغي تقرا في هذيك المدرسه، دونك خصك تخلص ولا تجيب شيك سيرتيفي، دو شوز الدراري. دونك ملي عطيتهم كملي لبنى. حيت اصلا علاش مأكدين؟ حيت اصلا ديك ليكول راه ما غاديش ترجع لك فلوسك. باش نكونوا واضحين، ما غاديش ترجع لك فلوسك. يعني هما راهم عارفين انه ديك الفلوس صافي عطيتيهم ليكول، يعني خلصتيهم صافي ما ترجعش. الا مشيتي عنده وعرفتي واحد القضيه، الا مشيتي عندهم ليكول صافي مشيتي لكندا ودخلتي لكندا خديتي كلشي، مشيتي ليكول قلتي لا عطاني الفلوس ما بقيتش باغي نقرا عندكم، هما اول حاجه غيديروها الو لا دوان، ها شنو كاين، غتجي ديك لا دوان غادي تجي غتاخدك انت وترجعك لبلادك. يعني ساهل. هو لبنى كاين دي زيكسيبسيون، كاين دي هادشي اللي قالت لبنى صحيحه 100%. غير كاينه دي زيكسيبسيون اللي انا شفتهم بعينيا. تقدر تاخذ اون بارتي من فلوسك ماشي كاملين، اون بارتي الا كنتي مثلا راجع بحالك المغرب، مثلا ما عندك شي مشكل في المغرب بغيت ترجع للمغرب، تهضر مع ليكول وما تيقولوا لك غنردوا لك اون بارتي، نحيدوا لي فري تاع المدرسه، نردوا لك اون بارتي وترجع. ولكن عندك الامكان نعيطوا للغوفرنمون ديال الميغراسيون نقول لهم ان هذا السيد ما بقاش يقرا عندنا على اساس بان هما غادي تدخل عندهم في السيستم بانك انت هذاك بيرمي ديتود tu l'as pas respecté وراك خصك ترجع لبلادك. دونك هادو ما لا بروسيدور ترجع فلوسك واحد اون بارتي اون غروند بارتي. الا قريتي شهر ولا شهرين ما عجبكش الحال بغيت ترجع مثلا للبلد ديالك راه ممكن، ولكن كما قلت لكم هما تيعلموا الهجره وخصك ترجع بحالاتك، ما يمكنش تبقى هنايا. الا بقيتي غتتخربق، بقيتي غتتخربق. دونك فوالا دونك لبنى دونك اون فوا عطيتيهم الوراق عطاوك بيرمي ديتود، هذيك الورقه هي اللي مهمه البيرمي ديتود، وفيها دي كونديسيون ان ريسبكتي اللي منها 20 ساعه في الاسبوع باش تخدمي سوا الكومبوس سوا خارج كومبوس، والمده لا تبقاي فيها في كندا. فوالا هذا هو البيرمي ديتود. هما تيعطيوك تيقولك ما تفوتش واحد السوايع د الخدمه وهذا النهار خصك ترجع فيه. يعني فاش فهاد تيعطيوك اصلا لا دوغي فوقاش تبدا وفاش تسالي خصك ترجع بحالك. كيقولها لك تيقول لك ها فهاد الوقيته خصك ترجع بحالك. صافي انا هضرت معاهم قالوا لي شنو غديري، واش غديري في كندا، عندي من غتسكني، غيطلبوا منك لادريس والتليفون في كندا ضروري ديال شي واحد. ما يمكنش دوز من لا دوان بلا شي ادريس في كندا، غيخليوك تما تدبر لهم على شي ادريس تفكر عنده شي حد من العائله اي واحد. والتليفون ديال كندا شي نمره ديال التليفون ديال كندا صافي ما كيتعقدوش بزاف الصراحه. يعني الا شافوك نتايا كلاخ يعني ما كتكذب ما شي حاجه غيخليوك دوز. الدراري هذه نقطه مهمه قالتها لبنى نوقفها، لان اول حاجه خصها عندك ادريس كما قلت لبنى. ادريس فين غادي؟ لوطيل راه ادريس تقدر تجيبها من اوتيل، تقدر تجيبها من اختك خوك صديق اي حاجه. التليفون ديالو لان ضروري سيرتو دابا مع كورونا كان تري اوبليغاتوار، سيرتو دابا مع كورونا. دونك هذه ما نعاودوهاش الدراري كوك سوا ايتيل سوا بيرمي ترافاي سوا اي حاجه، خصك ضروري ان ادريس و ان بلان دو كونفينمون. داكور الدراري؟ هذه وحده. جوج بالنسبه ل والله الا مشات ليا بالنسبه للبيرمي ديتود اون فوا لا ما تاقش فيك راه صافو با دير بانك داخل كندا. الا جيتي هذاك الشيء كذوب وتدخل وتخرج في الهضره يقدر يعطيك ان غوفو. راه الناس ردوهم من المطار داخل في كندا، راه جاو حتى لكندا وقالوا لهم غوفو، ما رفضوا لهم الدوسي تاعهم وشدوا الطياره اللي غادا الغد ليه. دونك الدراري لما هاد ليطاب هادي راه تري امبورطون ما ديروهاش زعما صغيره ولا صافي خديتي الفيزا صافي راه وصلتي لكندا. جينيرالمون كيخليوك تدخل، ولكن راه كاين دي بيرسون اللي ما خلاهمش يدخلوا، سيرتو لي زالجيريان. ردوا البال الله يخليكم، راه نقطه مهمه قالت له بنادي. ما جيسبر هذوك الناس اللي فهمتي اللي مهتمين يسمعوا هذه النقطه ويبارطاجيوها مع ناس اخرين لان راه تري امبورطون. كملي له ولا حيت جاو معايا في الطياره شي عيالات عندهم كيعرفوا دراري ولا بنات ولا هذه، يعني
تيقول لك ما كون يعني ما كيطلبوش منك شي حاجه اللي هي خياليه، انت اصلا عطاوك الفيزا، دونك ما تكون ماشي شي حاجه خياليه، غير كون يعني مسؤول، يعني ما تكون صادق معاهم، ما وي تكذبش، ما يعني تكون كيكرهوا الكذب، ما تيحملوش الكذوب هما، يعني اللي استنتجتها معاهم انهم ما كيحملوش الكذوب، الا كذبتي معاهم راه يشدوك ويرجعوك في حالك. راه هنا الوغ لا، قلتي لهم الحقيقه يعاونوك بزاف ويديروا لك شي حاجه يعني اللي ما دارها لك حتى شي واحد وي. يعني. غير هو دابا كما قالت لبنى، الكذوب خايب اون جينيرال، ولكن الا قدر الله وكان هذاك شي كذبه بيضاء شي حاجه قصيره، تيق انت الكذبه ديالك، الا كذبتي يكون بعدا انت متيقه وما تبقاش تدخل وتخرج في الهضره. غير هو راه ما ايوا يبقاش يسولوك على اي حاجه توار باش ما نخلعوكم انت الدراري، راه تيسولك فين تقرا، شنو المدرسه، فين امتى تبدا القرايه، ما تكونش عاوتاني تتفتف، عارف مدرستك، عارف الفورماسيون ديالك. دابا انت جاي تقرا مثلا ويقول لك كيسولك اش من مدرسه تقرا، تقول لي ما عرفتش، صافي داك هو ما عرفتش. ما يمكنش، راه هذه ماشي كذبه، ولكن انت راك مدمدم. يعني انت خصك تكون عارف المدرسه، اقل الايمان تكون عارف مدرستك، تكون عارف مثلا الفورماسيون ديالك، تكون عارف شحال من ساعه، شحال خلصتي، يعني شحال من المينيموم. ساعه انا الاولى من الساعه. فوالا ها هي لبنى سولوها، دونك المينيموم خصك تكون عارفه، ماشي انت مقيدك باك ولا خالك وجاي ما عارفش فين جاي. دونك خصك تكون عارف هذه القضيه، هذه من جهه. ثاني حاجه راه كاين ميم الناس اللي داخل كندا وتيديروا دي بيتيز. مثلا نعطيك واحد راه جراو عليه من خدمته على قبل ماسك ديال كورونا، خدام من الخدمه بلا ما ياخذ لوطوريزاسيون، جراو عليه. كاين اللي جرى عليه لان ديكلارا اسيرونس ديال الفواياج، شي حاجه في ليزاسيرونس ميديكامون، ديكلاراها، يعني شي حاجه بسيطه وجراو عليه من الخدمه. دونك ما تيبغيوش كذوب كما قالت لنا، وما تيبغيوش نعطيك مثلا في الطياره، خلينا في الطياره، جاي من المغرب، انت جاي معك مثلا بسطيله، جايب بالبسطيله فرحان بتاكل بالبسطيله السيمانه الاولى، قالوا لك واش جايب معك شي حاجه فيها اللواحم، يعني شي حاجه فيها لافيون، انت كتبتي لي منه، وانت جاي غير ايتيديون وداخل بالكذوب، يعني انت جايب فخوي دماغ ولا هذا، راه في سي لافيون اللي خصك ديكلاري وي، ما تكتبش لي منه. دونك سكيفي خصك ترد البال هذا المينيموم، تقول لك هذا شي راه لا باز ديال شي حاجه اللي انت ما قاصش تكذبها، ولكن تقدر تخرج عليك. علاش؟ لان ما رديتيش البال. كاين كما قلت لكم يعني اي اللواحم، اي حاجه فيها لي برودوي ليتي، انت قول لهم نو نو نو، وهني راسك، ما تجيب حتى شي حاجه من هذاك الشيء، ما تجيب لا فرماج لا دانون، ما تجيب لا اللحم لا حتى شي حاجه. انت جاي باش تقرا، خصك تدخل هذيك الديوانه، تدخلها اول مره تدخلها جايبه حوايجك، سولوك لا حلوى لا حتى شي حاجه، مازال الحلوى وهذاك الشيء راه ماشي مشكل، عطريه الحلوى لي كاطو ماروكان صافي. فوالا الزيت العود داك الشيء ما تيسولش، هما سي بلوس اللحم ولي برودويليتي اللي عندهم اشكاليه. دونك ردوا البال هذه القضيه هذه. وفوالا تقريبا عرفتي راه فريمون عطيناكم دو ا زاد، يعني من منين دفعات حتى وصلت تبارك الله. دونك ما بقى لي غير فريمون نشكرها بزاف، والله يسهل عليها ان شاء الله، الله يسهل عليها، زعما جات مسكينه بوحدها، الله يقدر والديها يصبروا من جهه تفرقها، ولا يصبرهم وفوالا اختي لبنى، شنو نقول لك، زعما تبارك الله عليك، شرفتينا في اللايف، وشكرا شكرا. بزاف على المعلومات اللي عطيتي للدراري. انا تعرف البنات ما تيبغوش يطلعوا وهذا، مي واخا هكذاك خديتي الجرأه وطلعتي بارطاجي المعلومات، لان بزاف الناس يوصلوا وتيقول لك صافي انا وصلت صافي بلا ما نصدع راسي مع هذوك اللي باقيين. عرفت شحال من واحد دابا تيقول انا وصلت اش نصدع راسي مع هذوك اللي باقيين، الوغ كو ما غتخسر حتى شي حاجه الا بارطاجيتي معلومه ديالك، شي حاجه انت اللي كنتي ديجا ربي، يعني كيف ما انت بغيتي خير راسك بغير حد اخر، يعني كيف ما انت جيتي بغيت حد اخر يجي، يعني حتى هو راه مسكين باغي كيف ما انا كنت باغا، حتى انا اكزاكت. نتمنى يعني شي حد معلومات يعطيني. بسيطه تتبارط اوليو ما تضيع دي زور دي زور ديال لا ريشيرش، راه تقدر تسمعها، انت ما درتيش كاع اوكان ايفور، تسمع بودنيك، الوغ كو لا مشيتي قلبتي خصك تقرا وعينيك يحماروا وتقلل وشوف واش تفهم بعدا، انت قريتي واش تفهم ولا ما تفهمش، واخا تقرا راه ماشي تقرا صافي فهمتي. يعني سي ماجيك صراحه. انا تنشوف هاد الانستغرام تشوف سي ماجيك واحد العظيم، بالنسبه للناس اللي تيديروا المحتوى مزيان، ما خليني من الناس اللي تيبارطاجيو الناس اللي تيباغي المعلومات بحال هكا راه ولا مشيتي تكونسلطون راه تخلص من يبان لك ولا الفلوس ندير باش اللي خصك تخلص كل كونسلطاسيون ديالك باش يدير كونسلطون كونسلطون 300 دولار ديال 6000 ريال السالير ديال واحد في المغرب تخلص على الساعه. دونك تقدر دير انستغرام بزاف فابور، يعني بحال فابور ديال الناس صح بزاف
واحد السيده هنايا سولتني مودرن، قالت لي خلصتي بالقسط ولا كل شيء؟ كتخلط بعدا واحد البارتي، كتخلط غير شي بارتيه على حسب انت الجهد ديالك، ومن بعد فاش كتجي لهنا المدرسه كتشوف معاها، ما كتخلصش كلشي، لا كتخلص بشويه بشويه، ولكن الكونت ديالك خصو يكون فيه الفلوس، يعني اصلا بالفيزا راه خصو يكون الفلوس في الكونت. لا الصوت مشى، يمكن لبنان جاي من الصوت، واش تقول الصوت الصوت الصوت. والدراري وصلنا للحظه ما عرفتش انا، ما قصتش الصوت من جهتي، الصوت ما قصت والو. ما كتسمعنيش؟ سمعك انا، تسمعك انتيا وانت تسمعيني ياك. اه انا حنا تسمعوا بعضياتنا دابا، ما بقاوش يسمعوني، راه انوي ما بقاتش خدام. انا بنسمعك.